لا تسألني عن التفاصيل. امم أعرفك تحب الأشياء نعمل على تأسيس كيان تعليمي خاص بصناعة الأفلام في المملكة بمعايير عالمية إن شاء الله، ولنا سنة ونص نشتغل. فأنت لما تسألني وش كنتوا تسوون، من الأشياء اللي جالسين نسويها هذه الأشياء، وبإذن الله أنا مجهز السؤال. مو أنا أسبق للفلقة. يقولون في مستهدف الله يسلمك في 2020 المفروض تحقق. في مستهدف في 2020 إنشاء أكاديمية سينمائية وتخريج 100 شخص، ما هو بس إنشائها. مفترض بحلول 2020 نكون خرجنا 100 شخص من هالأكاديمية السينمائية. الأكاديمية بكبرها ما بعد جت. هذا سقراط من إذاعة 8، وأنا عمر الجريسي أستضيف قادة التحول وقادة الأعمال وقادة الرأي، وسولف معهم عن مستجدات ومستهدفات رؤية السعودية 2030. ضيف حلقة اليوم هو المهندس عبد الله القحطاني، الرئيس التنفيذي لهيئة الأفلام. ضيفنا له علاقة طويلة بالأفلام قبل ما يكون في الهيئة، فهو صانع أفلام وعنده هذا الشغف من مرحلة ما قبل أصلاً وجود السينما في السعودية وقبل تأسيس الهيئة. فحكى لنا في البداية عن نبذة كذا سريعة على تلك المرحلة وإيش دخلوا في قطاع الأفلام. وبعد ذلك تكلمنا عن الهيئة، إيش الهدف من إنشائها، إيش دورها، إيش المسؤوليات اللي هي تقوم فيها. وبعدين دخلنا على قصة التحول ومسكنا ركائزهم الستة واحدة واحدة. من أول ركيزة موضوع دعم المواهب، الأكاديمية والدورات اللي بيقدمونها. ليش ما تحقق المستهدف حق 2020 بأننا ننشئ أكاديمية ونخرج منها 100 شخص. بعد ذلك دخلنا على محور دعم الفيلم السعودي، وهذا طولنا فيه لأنه هو لب عملهم. تكلمنا على إيش بالضبط يقدمون لدعم الأفلام، برنامج الاسترداد أو إعادة التكلفة، اللي هو لما تصرف على فيلمك يرجع لك 40% من اللي صرفته كنوع من التحفيز إذا حققت اشتراطات ومتطلبات معينة. تكلمنا على هذا البرنامج، من المستفيدين منه، ليش يتأخرون في الرد على الطلبات المتقدمة، ليش إلى الآن ما ولا أحد استفاد من هذا البرنامج حتى هذه اللحظة. شرح لنا ضيفنا القصة والمدة اللي متوقعة لبدء اعتماد هذا البرنامج. وبعد كده تكلمنا على أنواع المنح الأخرى اللي قد بعضها يكون مجاني وبعضها يكون مربوط بأنك أنت تستثمر فيجيك مبلغ مسترد. تكلمنا على موضوع تأشيرات العاملين في القطاع وغيرها من الخدمات اللي يقدمونها لخدمة منتج الفيلم السعودي. بعدها انتقلنا للأفلام اللي أجنبية لكن ستصور في السعودية، وتكلمنا على موضوع هل فيه تحيز أو تمييز لهم في الرقابة والمعاملة على حساب المنتج السعودي. ليش أصلا نبغى نجيب أفلام تصور من خارج السعودية في السعودية، وهل لما يجون نستغل هالفرصة بأننا نمرر قيمنا وثقافتنا الصحيحة والصورة النمطية عن رجل الجزيرة العربية ورجل السعودي من خلال هذه الأفلام الدولية. وانتقلنا بعدها إلى ركيزة التنظيمات والرقابة، كيف أنك أنت ممكن اليوم تصور فيلم كامل أو تأخذ موافقاته وقد يمنع في أي لحظة. وكملنا على موضوع الأرشيف الوطني وبقية ركائزهم، ثم ختمنا بمجموعة من أسئلتكم الثمينة اللي أكرمتونا فيها، مثل سلامة العاملين في القطاع، مثل انشغال الفريق الهيئة أحيانا بأشياء خارج القطاع مثل السفر للمهرجانات وغيره، إلى أي مدى هذا يضيف للعاملين في القطاع. وكذلك بما أننا نجيب شركات عالمية تصور في السعودية، هل من الممكن الهيئة تدعم صناع الأفلام أو المواهب السعودية بأنهم يحتكون في برامج زمالة مع المخرج ومع المصور ومع الممثل اللي جاي من خارج السعودية، وغيرها من أسئلتكم الثمينة. أترككم مع الحوار. حياك الله أبو ناصر، شرفتنا ونورتنا. أهلا بك أبو عبد الرحمن، سعيد جدا بوجودي في هذا البرنامج المميز. الله يحييك أبو ناصر. 15 ساعة ورا بعض تشوف أفلام، وش قصة ذاك اليوم؟ أنت تشير يبدو لي المقال كتبته قبل فترة، إذا ما أنا بغلطان كنت كاتب اعترافات مدمن أفلام. فعلا في خلال المرحلة الجامعية اللي أصبحت فيها، طبعا هذا شيء شخصي، لكن كنت أشاهد الأفلام بشكل في نظري مبالغ فيه بالنسبة لواحد جامعي يدرس جامعة الملك فهد بترول معادن يعني. فكان عدد من الأيام كنت أشاهد، أذكر أني شفت 6 أفلام متتالية وأدركت بعدها أن هنالك خطأ، في مشكلة.
طبعا كان ويكند، وكان اكتشفت أنها مهرب. وهذا ربما سحر الأفلام بشكل أو بآخر، أنها تنتزعك من أي مكان أنت فيه في عالم رحب جميل لذيذ خلنا نقول. فنشرت هذاك المقال اللي فقط أتحدث عن أن هنالك جوانب قد لا تكون باللون الوردي اللي يظن الآخرين عن واحد مثلي يبشر دائما بعالم السينما والأفلام. وأنت أبو ناصر من هندسة ميكانيكية إلى عالم الأفلام. إحنا سعداء نستضيفك بصفتك الرئيس التنفيذي لهيئة الأفلام من جون 2020 إلى اليوم، فإحنا نتكلم على 2.25 سنين تقريبا، 2 و3 شهور. فالناس متعطشة، القطاع موجود قبل الهيئة بطريقة يعني مبنية على حماس الناس واجتهاداتهم، ومن ضمنهم أنت والأشخاص اللي كانوا يبادرون في أشياء، فعاليات من هنا ولا من هنا، أو أفلام ينتجونها بشكل اجتهادي. فإحنا يعني متشوقين نعرف وش قصة هذه الهيئة، ليش تأسست، وإيش بالضبط دورها. جميل جدا. تسمح لي بس أني أرجع أو أبدأ من منطقة رجوع اللي ذكرتها، اللي هي صناع الأفلام اللي بدأوا قبل، أو محاولات هنا وهناك. السينما يبدو لي أن هي واحدة من التخصصات والقطاعات الثقافية القليلة اللي ما تحتاج تكلم الناس عن أهميتها ولا تقنعهم بأن هذا جانب مهم جدا. صحيح. بل أني أذكر واحدة من شرائح العرض للاستراتيجية الوطنية للثقافة اللي قبل أن انضم لوزارة الثقافة، كان كعمل استشاري. فكان في شريحة تتكلم عن كل الهيئات الموجودة، القطاعات الثقافية، وملونينها بحسب جاهزية أو استعداد الجزئية هذه. فمثلا هل الطلب عالي؟ إذا كان عالي تحط أخضر، إذا كان في صعوبات أصفر، إذا كان سيء ومنعدم تحط أحمر. فكل الهيئات متوزعة ما بين أصفر وأخضر وأحمر، وغالبا تلقى اللي فيها أحمر وضع صعب أحمر وأصفر، أو اللي وضعهم جيد يكون أخضر وأصفر. كانت أو قطاع الأفلام هو الوحيد اللي كلها أحمر وفيه 2 خضراء بأداء جيد. وش الاثنين هذه؟ الوعي بين الناس والطلب. فأنت تتكلم عن قطاع الناس يعني شغوفين به، يستهلكونه، لكن فيه خلينا نقول غياب تام للقطاع كصناعة. فعندما بدأنا كصناع أفلام مع الزملاء، يعني إذا تسمح لي أحدثك عن الوضع آنذاك عشان نعرف ما الذي حدث منذ انطلاق الرؤية ومنذ تأسيس هيئة الأفلام. أنت تتكلم عن بلد مثل المملكة العربية السعودية يستهلك المشاهدة السينمائية والدراما والتلفزيون مثل أي بلد في العالم، مشاهدة عالية، لكن لا توجد صالات سينما. فعندك الآن صالات السينما مفقودة، عنصر مهم بما فيها من جانب اجتماعي، الناس يذهبون ويتناقشون. لا يوجد معاهد متخصصة ولا جامعات، لا يوجد مهرجانات سينمائية، لا يوجد أندية أو جمعيات، لا يوجد شركات متخصصة كثير بل الغالب لا يوجد. يوجد شيء واحد، صناع أفلام محبين يريدون وصانعة أفلام أن يقدموا شيئا. فبدأوا هؤلاء وشاركوا في مهرجانات إلين أتت الرؤية الرائعة التي أنا أقول حلم في السابق، الآن هي ليست حلم، بدأت تتحقق. بل لم نكن نحلم بشيء مثل ذلك في السابق، أن يخرج الواحد ويشاهد ما يرى من حراك ثقافي بالتحديدا. فالذي حدث وتغير هو أن عند تأسيس الهيئات الثقافية كان أحد 16 قطاع اللي تم اختيارها هو قطاع الأفلام. بس قبل ما ندخل تأسيس الهيئات، ما دام انك رجعتنا ورا، كمل شوي وصف لنا المشهد. انت عندك فيلم 500 كيلو متر، اقرب سينما او السينما 500 كيلو متر، السينما 500 كيلو متر، إشارة إلى البحرين صح؟ إشارة إلى المشوار اللي يقضيها شاب أو مشوار قضاه الشاب من الرياض وراح للبحرين. نعم، وأنا كنت واحد منهم على فكرة. أنا والصديق فراس خذنا طال عمرك الموتر ومسكنا خط، دخلنا البحرين، شفنا فيلمين ورا بعض، يعني مشوار حرام يضيع على فيلم واحد. شفنا فيلمين وإحنا طالعين، تعشينا من مطعم معروف برضه في البحرين، وكملنا راجعين حتى ما نمنا ليلة. أظهر نفس المطعم اللي نروح لك. فيعني حرفيا هذا مقدار الطلب العالي على فيلم، إن الواحد كان ممكن يضرب 500 كيلومتر عشان يشوفه. بس من هذيك المنطقة وش اللي دخلك أنت لعالم الأفلام؟ ومنها خلينا ندخل على الهيئات. أنا كمشاهد أول كنت شغوف جدا بالسينما بشكل عام، لأني لاحظت أثرها عليه كثير.
كنت ألاحظ مثلا أنها تؤثر علي أكثر من تأثيرها على إخواني من أيام الأنيميشن والكرتون مثلا. القصة تبقى في ذهني. عدت للمشاهدة بشكل واعي في المرحلة الجامعية، وربما ساهم إني كوني خرجت من المدينة اللي أنا فيها العائلة من الأحساء إلى الظهران، فسكنت لوحدي، فصار في وقت أكثر بعد المذاكرة أنك تشاهد. لما بديت أشوف هذا الأمر واكتشفت أنه لا، في متعة، لكن في شيء آخر. واكتشفت الأفلام المختلفة، الأفلام الدرامية، الأفلام الجوائز، أفلام المهرجانات. وجدت فيها بالنسبة لي يعني بغية يعني مكان يدغدغ أماكن ثقافية ما لمست في السابق في عقل الشاب آنذاك. لكن لم أتوقع يوم من الأيام أني ممكن أصنع فيلم، لأن في فرق بين تكون مستهلك وأن تقوم بصانع أفلام، أن تكون صانع أفلام. إلين بدأنا نكتب في الصحافة بعد ما أسسنا موقع مع مجموعة من الزملاء، وبدأنا نكتب في الصحافة. ولحسن الحظ أن كل من كتب في الصحافة وأسس صفحات سينمائية كانوا نفس المجموعة تقريبا، يعني زملاء. وحضرت مهرجان كان في دولة الإمارات اسمها مسابقة أفلام الإمارات. أظن ذيك كونها أول تظاهرة سينمائية أحضرها غيرت منظوري، لأني شفت أفلام غير الأفلام السينمائية، شفت أفلام بسيطة معمولة من هاندي كام، هذه أيضا سينما، بإمكاني أنا أسوي شيء زي كذا. فبدأنا نصنع الأفلام، وبدأنا نوعا ما نكتشف أن لدينا صوت نريد أن نوصله. التحدي آنذاك أنه أن تصنع الفيلم وتعرضه في مكان ما، يعني في ذلك الوقت أو من أول فيلم اللي هو السينما 500 كيلومتر، وفيلم وثائقي عرض في أمريكا، في الهند، في دول عربية، لكن ما قدرت أعرضه في السعودية. ما كان فيه جهات تعرض، والجهات المختصة آنذاك قد تكون جمعية ثقافة الفنون كانوا يتخوفون شوي من أن يكون هنالك يعني ردة فعل. بل أنه الجهة اللي تجرأت، وأذكر ذلك اليوم جيدا، في 2007 اللي عرضت الفيلم سمت الفيلم التعليمي الوثائقي فيلم ثاني، وما كان وثائقي. فكان في نوعا ما تخوف. الآن لما تشوف أنه غير مبرر، لكن العالم وقت الرؤية ليس كما كان، ومن لحق على جيلنا يعرف ماذا أقصد. فلما بدأت صناعة الأفلام، بدأ الشباب يصنعون أفلامهم، وجدوا ما في منصات، لا فيه جهة تشتري هذه الأفلام لبيعها، فما طوروا بشكل جيد. لا يوجد جهات تعرضها في مهرجانات داخل المملكة ليعرف صناع الأفلام، ليعرف المشاهدين أن فيها أفلام سعودية. كثير من الناس كانوا يقولون نسمع عن أفلام سعودية بس ما نشوفها، فما في إلا أن يجمعهم في بيتي. وهذا اللي صار. أنا أذكر يعني، وأنا واحد من العشرات، كلهم زيي ترى، لكن أنا أذكر أني كنت لما يجتمعون طلبة في جامعة معينة في الرياض يقولون نبغى نشوف فيلم، أدق سلف وجي أعرض لهم، فرحان أني في ناس يبغون يشوف فيلمي يعني. لذلك أنا أقول لك هذا الوضع، واليوم البون شاسع يعني. فكل أولئك الشباب اللي ربما قادتهم الصدفة لأن يحبوا صناعة الأفلام، ليس لأنهم درسوا، ليس لأن والدهم قال هنا المستقبل وهنا الفرص كما أقول اليوم أنا وزملائي، لكن لا، لأنهم أحبوها وربما خالفوا السائد. وكل هذه المعاناة والتحديات اللي أنت عشتها كصانع أفلام، اليوم أنت تقود الجهاز المعني بدعم هذا القطاع. نعم. فعرفنا على وش هيئة الأفلام، وبعدها حندخل على قصة التحول، إيش اللي تغير في هذا القطاع. عندما أعلنت يعني الهيئة الثقافية تم تأسيسها في فبراير 2020، وتم تشريفي بأن أعلن كرئيس تنفيذي لهيئة الأفلام، أعتقد هذا كان رسالة لي أولا، رسالة للزملاء أنه تم اختيار أحدكم، وهذا جعل العبء، ما لكم عذر، العبء عالي جدا علي، لأنه الزملاء فعلا هو ما لنا عذر، أكون معك صادق يعني، لا يوجد عذر لا لي ولا أي أحد من زملائي، يعني إحنا وضعنا في هذا المكان لهدف واحد فقط. فلما تأسست الهيئة كان قرار التأسيس واضح جدا في جملة بسيطة أنا دائما أقول للزملاء تذكروها جيدا: تم تأسيس هذه الهيئة لتأسيس وتطوير واستدامة قطاع أفلام قوي في المملكة العربية السعودية. لذلك هذه الجملة البسيطة يعني هي محفورة في قلوبنا وعقولنا وتقود كل شيء. هل ما يطلب منا الآن أو ما سنقوم به اليوم ولا بكرة يخدم هذا القطاع سيجعل قطاع الأفلام قوي، سيمكن ويعزز قدرات المشتغلين فيه سواء كانوا سعوديين سعوديات أو حتى من مقيمين في المملكة العربية السعودية. لذلك تم تأسيسها هي كما ذكرت. وش دورها؟ دورها باختصار هو تأسيس وتنظيم قطاع أفلام قوي في المملكة العربية السعودية بكل ما يشمل، سواء كان من مراحل، يعني خلينا نقول دورة حياة الفيلم باختصار، إذا تسمح لي أقول وشي، من الفكرة الأساسية التي يستلهم منها كاتب ما النص أو الفكرة، إلى كتابة السيناريو،
هذه مرحلة الديفلوبمنت أو التطوير، إلى مرحلة ما قبل الإنتاج، إلى الإعداد وتجهيز العقود والبحث عن مواقع تصوير واختيار الفريق وغيره، إلى مرحلة الإنتاج نفسه اللي هي التصوير الأساسي وتنفيذ الفيلم، إلى مرحلة ما بعد الإنتاج ونتكلم عن المؤثرات والمونتاج والألوان وتركيب الصوت وتركيب الموسيقى. مرحلة مهمة جدا أيضا اللي هي التوزيع والعرض وترويج وتسويق الفيلم. كل ما يدخل في هذه الدورة هو مسؤولية هيئة الأفلام. ويعني الفيصل في النهاية هو هل سيكون لدينا فيلم سعودي جيد بعد سنوات؟ هل لدينا دورة اقتصادية جيدة؟ فهذا باختصار دورنا. وش يعني في تقاطعات مع هيئات مثل هيئة الإعلام المرئي والمسموع، مثل مهرجان البحر الأحمر السينمائي، وش التقاطعات اللي بينكم وبين هالجهات؟ جميل. تعرف أنت هيئة الأفلام أسست بعد وجود هيئات موجودة في البلد، بل أن وزارة الثقافة كما تعرف في السابق كان وزارة الثقافة والإعلام، ففك هذا يعني كما ذكرت التعارض، لكن أنا أسميه يعني تداخل استغرق وقت من صناع القرار ومن احنا ايضا. هنالك الكثير. في السابق كان اي شيء له علاقه بالافلام يذهب الى وزاره الاعلام ولاحقا مع هيئه الاعلام المسموع التابعه لها. هنالك جمعيات وجهات غير ربحيه اسست مؤخرا ضمن المنظومه الثقافيه مثل مؤسسة مهرجان البحر الأحمر. علاقتنا مع زملائنا، يعني إجابة على سؤالك، في هيئة الإعلام المرئي والمسموع هي علاقة شراكة. نعتقد أنهم شركاء وطنيين مهمين جدا. نحن الآن والزملاء هناك نعمل على نقل صلاحيات القطاع، وبإذن الله متى ما استوفى الموافقات الأخيرة سيكون غالب قطاع الأفلام مع هيئة الأفلام بشكل رسمي. فموضوع الترخيص، الفسح للفيلم، تصنيف الفيلم، هذه كلها بتجي عندكم؟ كل ما له علاقة بإنتاج الفيلم، لكن سيبقى جزئيات مثل التصنيف والرقابة. لكن ننتظر، أنا أفضل الأستاذ أبو عبد الرحمن، ننتظر إلين تتم الموافقات الرئيسية ونعلن بالتفصيل بشكل أدق ما الذي سيكون مع هيئة الأفلام والذي سيكون مع الزملاء. لكن كصناع الأفلام يعني أنا أقول لهم فقط أنه دورنا هو مساعدتكم مع أي شريك آخر، حتى لو يعني معنا دورنا أن نساعدكم مع الآخرين ونسهل هذه الدورة. على هذا السياق، يعني أنت بيض الله وجهك قلت لي أي شيء اطرحه بصدر مفتوح مرة إذا يخدم القطاع فأرجوك اطرحه. على طاري موضوع الشراكات وأنه أنتم ترونهم كشريك وكذا، واحد من اللي يعملون في القطاع يقول لي عجزت أقابل أحد في هيئة الأفلام. كل ما رحت لهم والله عندنا اجتماع مع هيئة الإعلام المرئي والمسموع، والله مجتمعين معاهم، والله عندنا ورشة عمل، يقول راح وقتنا وهم يجتمعون مع بعض. طيب في قطاعات يحتاجكم، في يعني مخرجين منتجين يبون يجلسون معكم، يبون يفهمون تنظيمات صدرت، يبون يعرفون دعم أعلن عنه كيف يستفيدون منه. فيقول أنتم منهمكين أكثر بأنكم تشتغلون مع بعض عن أنكم تخدمون القطاع. فوش رأيك؟ أولا أشكر من رفع هذا يعني الملاحظة، هذا دليل حرص، فشكرا جزيلا له أو لها. الأمر الآخر قد يكون فعلا احنا يجب ألا نغفل دور ما يقوم به الزملاء في الهيئة الآن من ضبط الأنظمة والتصاريح في القطاع، لأنها في النهاية تعود. لكن فكرة أنه لا يمكن مقابلة الهيئة أنا أعتقد قد يكون فيها جزء من المبالغة. إذا تسمح لي، احنا لدينا ما يقارب على الأقل شهريا لقاء مع قادة الهيئة أونلاين مفتوح للجميع. يعني قبل أمس كان في لقاء موجود أونلاين لمدة ساعة ونص. الأمر الآخر موقع يعني الوزارة أيضا مجدول هذا أو ثابت؟ أي كل شهر عندنا لقاء ليس مفتوح للنقاش. هو غالبا مثلا يكون آخر مرة مثلا نتكلم عن النقد السينمائي أو المبتعثين أو لكنه بحضور القيادة. هذا واحد. اثنين، وفي هذا هل الواحد يطرح تساؤلاته ولا بس إنه لا مفتوح. هي ليست إحنا نلقي بل إحنا نسمع. اللقاء هذا كاملا زملائي في هيئة الأفلام يقومون بالسماع. أنا حضرت لقاءات بنفسي بعض، يعني إحنا نسمع من الآخرين والجميع وجاتنا ملاحظات قيمة جدا منها. هذا واحد. اثنين، موقع الهيئة التواصل فيه وموقع الوزارة ترى يدعو، بل أن موقع الوزارة إنجيج يدعو للتواصل. فأنا أقول للزميل والزميلة أرجوك تواصل معنا، ولا يوجد عذر لأي واحد في هيئة الأفلام ولا لي أنا أن إحنا نقول والله إحنا مشغولين مع أشياء أخرى. يمكن هو طلب زميل أو زميلة كان مشغول في اجتماع آخر، لكن أتمنى أن يطلب يعني زملاء آخرين أو أن يراسلنا عبر الموقع الرسمي. كم عدد منسوبي الهيئة اليوم؟ إحنا حاليا تجاوزنا 33 تقريبا 32 يعني زميل وزميلة، بالإضافة إلى الشركات الأخرى المشغلة معنا، فالعدد جالس ينمو
بشكل كبير، وباذن الله طموحنا نصل. بس هل العدد هذا يقدر يخدم القطاع؟ لا، احنا لازم، عشان كذا اقول لك هو احد التحديات. احنا يجب باذن الله يعني خطتنا ان نصل الى ما يقارب 130 بنهايه او منتصف العام القادم باذن الله. أبو ناصر، أنتم ريحتوني في استراتيجيتكم بأنكم قسمتوها ل6 ركائز، اللي هي تطوير المواهب، الإنتاج المحلي، الإنتاج الدولي في المملكة، الإطار التنظيمي، العرض والتوزيع، والأرشيف الوطني. خلينا نمشي عليها واحدة واحدة، وقل لي في كل ركيزة وش كان الوضع سابقا وإيش اللي حققتوه. شكرا جزيلا. أولا أبدأ بالأهم لدينا، الإنسان، المواهب البشرية، الكوادر. لذلك جعلناها أو التالنت ديفلوبمنت والتطوير المواهب هو الركيزة رقم 1، وكل شيء يأتي بعده. في السابق ولا زال بالمناسبة تحدي كبير جدا جدا أن تجد الكوادر المؤهلة لقيام بصناعة مكتملة. نتكلم عن ليس مصور ومخرج وكاتب، نتكلم عن كل سلسلة القيمة. في السابق كان هنالك أناس موزعين، تلقى في كاتب في المدينة الفلانية، تلقى واحد درس في يوم من الأيام وعنده اهتمام بالموسيقى لكن ما اشتغل على فيلم. الآن نريد أن نحضر أفلام سعودية كبيرة وأفلام دولية، لازم يكون عندنا الكوادر. لذلك يعني بنينا على ما حقق في السابق. السابق كان في دورات بسيطة يقوم بها بعض الزملاء في عدد من الجمعيات والجهات ما قبل تأسيس وزارة الثقافة. اليوم تغير الوضع. أولا خلال السنوات الماضية زاد، بل صار عدد الجامعات التي تدرس قطاع الأفلام بشكل مباشر باسم السينما أو جزء منها، أو باسم آخر مثل الإعلام لكنها تدرس الإخراج. الآن صار عندنا 5 و6 جامعات سعودية ونعمل معها 5 و6 جامعات. نعم، نعمل معها بشكل اللي عندي 3: جامعة الإمام، وجامعة عفت، وجامعة، وفي جامعة في الشرقية، جامعة الإمام عبد الرحمن الفيصل. أي. وعندك حتى جامعة الملك سعود الآن جالسين نشتغل معهم على مسألة كيف سيصممون المناهج عندهم. عندنا جامعة طال عمرك نورة، عندها قسم خاص بالانيميشن وقمنا ببرنامج معهم. جامعة عفت صراحة متقدمين واشتغلوا قبلها، والعدد جالس يزيد. حتى الآن عندنا 5 في القائمة اللي بدأوا أو سيبدأون خلال يعني الشهور القادمة، ولنا لقاءات قريبة مع بقية الجامعات لنعرف خططهم. ففي 5 جامعات اليوم فعليا موجود البرنامج بشكل مباشر كسينما أو جزء يخدم مثل التصوير وغيره، و5 يعني جاهزين للانضمام. ما نقول 5، نقول في عدد إن شاء الله جاي للانضمام. هذا الجامعات اللي كهيئة أفلام ترى ما لنا فضل فيها، يعني هم بدأوا يشتغلون، إحنا فقط إما دعمنا أو قدمنا المشورة. هذا على مستوى هذا موضوع الجامعات. المعاهد اللي تقدم دورات كانت قليلة جدا لما تقول قارن بين السابق واللاحق. الآن منذ انطلاق هيئة الأفلام الدورات والورش هي عصب رئيسي فيما نقدمه. مثال العام الماضي عندما أطلقت عام 2020 بدأنا ببرامج أونلاين خلال مثلا مثال واحد عام 2021 رغم الجائحة 1120 متدرب ومتدربة من جميع مناطق المملكة أخذوا برامج متخصصة، بعضها 2-3 أيام، بعضها أسابيع، في مجال الأفلام. قمنا بإرسال في عام 21 عدد من صناع الأفلام لما فك الحظر بسبب الجائحة برا لحضور بعض الفعاليات. السنة هذه طورنا البرنامج بشكل أكثر. الآن انتهت الجائحة ولله الحمد أو قل مخاطرها. أردنا أن نجعل نفس العدد 1000 وشوي لكن حضوري. فحتى اليوم يعني أمس انتهى برنامج، وصلنا ما يقارب 965 أو 960. هذه دورات قصيرة، هذه دورات 5 أيام، غالبها من 5 أيام وبعضها يزيد. ليست هي قصيرة لكن لا تتكلم عن ساعة ساعتين، لا تتكلم عن دورات ينضم فيها الواحد. أعطيك أمثلة على بعض النماذج التي يدرسها. يعني الكتابة والإخراج هذه سهلة إن شاء الله، يعني وموجودة كثير أقصد، ولا أقصد سهلة بتقليلا، لكن متوفرة وبدأناها من زمان. لكن نتكلم عن نجيب واحد زي سليمان تدرس من الأردن اللي يشتغل مع ريدلي سكوت واشتغل على فيلم مرشح الأوسكار لأفضل فيلم أجنبي للميك أب. نجيب دكتور متخصص، هو طبيب دارس علم نفس ودارس سينما، ليتكلم مع الممثلين
والمخرجين كيف يستطيع المخرج والممثل أن يفهم الدور بشكل جيد، وكيف المخرج يتعامل مع الممثل بأنه فنان مبدع يحتاج رعاية خاصة لإيصال الدور المناسب. نتكلم عن هاني شنودة، واحد من أهم المؤلفين الموسيقيين في مصر. شريف عرفة، واحد من أكبر المخرجين العرب موجودين. نتكلم عن 2 من كبار المنتجين التوانسة اللي حققوا جوائز عالمية، درة أبو شوشة وحبيب عطية. نتكلم عن عدد كبير من صناع الأفلام اللي يأتون للقاء مبدعين ومبدعات ليس في الرياض وجدة والدمام فقط. نتكلم عن أبها، العلا، تبوك، قريبا في الأحساء بعد إن شاء الله فترة قريبة بتكون كوثر بن هنية اللي يرشح فيلمها للأوسكار قبل 1.5 سنة. وتلاقون إقبال على هذه الدورات؟ ولله الحمد أبو عبد الرحمن، ما سبق قدمنا برنامج وما اكتمل. التحدي كيف التقديم عليها؟ هل في منصة واحدة فيها الرزنامة؟ نعم، البرامج يعلن عنها في حساباتنا في السوشيال ميديا، وهنالك صفحة يقوم الجميع بالتسجيل. هل في صفحة في موقعكم أقدر أشوف مثلا القادم برنامج السنة كاملا؟ أي الإعلان عن الدورات قبل مدة موجود في موقع هيئة الأفلام. موقع هيئة الأفلام، ويعلن دائما قبل الفترة في السوشيال ميديا الخاص بهيئة الأفلام. وصراحة يعني قطاع الأفلام قطاع جميل يتكاتف فيه الجميع. تجد دائما احتفاء من عدد من الحسابات الأخرى بالترويج لهذه الدورات. مجانية هي ولا كل برامجنا مجانية، مفتوحة للجنسين وللسعوديين والسعوديات والمقيمين والمولودين في المملكة العربية السعودية، لأن قطاع الأفلام قطاع يعتمد على المهارة، وأي واحد موجود في هذه الأرض المباركة يستحق هذه الفرصة. فحنا تكلمنا عن الدورات وتكلمنا عن الجامعات، تكلمنا عن الدورات. أيضا حنا عندنا نعمل طال عمرك على موضوع حتى يعني تأهيل بعض المحترفين في العمل في مشاريع قائمة. فهنالك عدد منتقى من بعض المبدعين، إما اشتغل في مشروع تلفزيون أو سينما وديناهم للأردن، الكويت، مصر، تونس، للعمل في مشاريع إما شادوينج أو بالضبط زمالة قائمة لصقل هذه المواهب. كم عددهم هذول؟ هذا برنامج مهم صراحة. هذا برنامج اسمه نوافذ ثقافية، نوافذ سينمائية، وحتى الآن ما يقارب للمستفيدين من أكثر من 30. لكن زي ما ذكرت هو ننتقيهم بعناية، ومرات يكون الفترة طويلة ليس الجميع يستطيع أن يفرغ نفسه. لكن هذه من التضحيات اللي ذكرتها قبل اللقاء، بأنه يجب أن المحب للسينما اللي يريد أن يشق طريقه أن يفكر في جدية أن يكون هذا تخصص تام مستقبلي. أختم في موضوع التدريب والمواهب، الابتعاث الثقافي، البرنامج الجميل اللي تقوم به عدد من جهات ووزارة الثقافة واحدة منها. المبتعثين ثقافيا ما يقارب 690 على مستوى الجهات الثقافية، 1 من كل 7 في هيئة الأفلام، من هيئة الأفلام. ولا زلنا نعتقد أن العدد يجب أن يزيد. وسمو كم العدد إلى اليوم؟ حتى الآن 93 واحد مبتعث في مجال صناعة الأفلام، كصناعة أفلام أو المجالات الفرعية الخاصة به. وبإذن الله سيزيد العدد. سمو وزير الثقافة رئيس مجلس إدارة هيئة الأفلام داعم بشكل كبير لهذا التحدي اللي هو تطوير المواهب والابتعاث، وبإذن الله إن شاء الله يعني تشوف أخبار جيدة. أختم بشيء لكن لا تسألني عن التفاصيل. عارفك تحب الأشياء. نعمل على تأسيس كيان تعليمي خاص بصناعة الأفلام في المملكة بمعايير عالمية إن شاء الله، ولنا سنة ونص نشتغل. فأنت لما تسألني وش كنتوا تسوون، من الأشياء اللي جالسين نسويها هذه الأشياء، وبإذن الله أنا مجهز السؤال. أنا أسبق للفلقة. يقولون في مستهدف الله يسلمك في 2020 المفروض تحقق. في مستهدف في 2020 إنشاء أكاديمية سينمائية وتخريج 100 شخص، ما هو بس إنشائها، مفترض بحلول 2020 نكون خرجنا 100 شخص من هالأكاديمية السينمائية. الأكاديمية بكبرها ما بعد جت. الأكاديمية في الاستراتيجية الموافق عليها من هيئة الأفلام، التاريخ حقها ليس 2020، لأنه 2020 تم تأسيس الهيئة. بس أنت تعرف هذا موجود في برنامج الحياة. نعم أنا أعرف، لكن مين كان مسؤول عنه؟ في 3 أكاديميات بالمناسبة، الزملاء في إغنايت يشتغلوا عليها وكلها واحدة يعني ما ودي أتكلم نيابة عنهم، لكن ممكن تستضيفونهم، تفاصيل عندهم. لكن باختصار، واحدة مختصة بالجيمينج، واحدة مختصة بالإعلام، واحدة مختصة بهيئة الأفلام. الأكاديمية حقت هيئة الأفلام إحنا بادينها قبل هذه المبادرة، من أوائل يعني كانت برنامج جودة الحياة العمل عليها كما ذكرت، لكن بسبب الجائحة تأخر. حنا أعدنا تصميمها بشكل جيد يناسب التحديات والتوقعات، وبإذن الله إن شاء الله متى تبدأ؟ سيعلن عنها قريبا، لأن لا أريد بتكون في الرياض إن شاء الله، لكن لست ولا أريد أن تكون هيئة الأفلام من اللي تعلن ثم لا يتحقق. لكن بإذن الله برسل لك رسالة أخبرك إن شاء الله بموعدها. طيب السنة هذه 2020 الخطط
كاملة، وإطلاق العقود للتأسيس ستطلق خلال هذه العقود خلال أقل من 12 شهر من اليوم. فتأسيسا نقول إن شاء الله يمكن بعد سنة أخرى. فيعني نحن لا نريد معهد وبس، نريد أن يكون، وهذا طموحنا يا أبو عبد الرحمن، أن يكون هذا الكيان سواء كان معهد أو أكاديمية هو الأول في العالم العربي الذي يطمح كل صانع أفلام في العالم العربي أن يدرس فيه. على طاري موضوع الابتعاث والبرامج، أتذكر عبد العزيز المزيني شريك مؤسس في شركة ميركوت ورئيس تنفيذي حلقة سابقة مع بودكاست فنجان، يقول في تجارب سابقة للأسف كانت هيئة الثقافة قبل ما تصير وزارة ووزارة الإعلام يطلعون الناس تدرس إخراج وكورسات كتابة وغيره في الخارج. وأنا أقول هذه إشكالية، أنت قاعد تطلع طباخين بس ما عندك مطاعم. فرأى أن الدعم يركز على السوق، فهذا يتعارض مع اللي أنت قاعد تشير له من موضوع الابتعاث. وش رأيك في هالكلام؟ أولا أنا شفت اللقاء الجميل الأستاذ عبد العزيز، وهو ابن الصنعة وكلامه جميل، لكن ربما يعني هو مركز على جزء. حنا كهيئة أفلام يجب أن نرى الصورة كاملة. وافق في جزئية في أنه يجب أن نركز على التخصصات الأخرى أو ما يسمونه below the line أو تحت خط الإنتاج، اللي كنت أقول لك أنها أحد التحديات الكبيرة. أنا عندي مخرج وعندي كاتب، لكن من سيقوم ببقية العمل؟ يعني الآن يمكن لما نتكلم عن الأفلام الأجنبية للصورة السعودية والأفلام السعودية للصورة مؤخرا كيف صنعت وبدأت تكون هذه الوظائف الأخرى. فالابتعاث الأكاديمي جزء مهم جدا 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 من أي صناعة ويجب أن يستمر. لكن كما ذكرت الكيان التعليمي اللي سينشأ إن شاء الله ليس فقط كيان أكاديمي، بل هو أكاديمي ومهني. يعني فيه الأشياء الأكاديمية اللي فيها البكالوريوس والماستر وغيره، لكن أيضا فيها الورش الهاندز أون اللي مختصة بسكريبت أدفايزر، واحد تقني كاميرات، الإضاءة، ليس فقط الإضاءة فني إضاءة، بل من يقوم بصيانة أجهزة الإضاءة، الكهربائيين، كل هذه بتكون موجودة. لأن زي ما قلت لك صناعة الأفلام هي صناعة بالاسم، هي صناعة وليست فقط تنظير، ولا نستطيع القيام بها باستيراد كل هذه الخبرات، فيجب أن نصنعها سوية. لكن هل هذا على حساب أن نوقف برامج ابتعاث؟ أعتقد لا. خلينا ننتقل للركيزة الثانية اللي هي الإنتاج المحلي. من أهداف برنامج جودة الحياة، والآن أسألك كخبير في القطاع مو بالضرورة الهيئة لأنه ولدت بعده، من أهداف برنامج جودة الحياة إنتاج 13 فيلم محلي بحلول عام 2020. ولما طلعت أنا على تقرير الحالة الثقافية اللي تصدر وزارة الثقافة لقيت لخبطة على الأقل في فهمي أنا للرقم. ف 2019 كان في 86 فيلم، 2021 24 فيلم. وش الفرق بين هالأرقام هذه وإيش الصح؟ أولا الدروب طبيعي، لأنه أنت الأفلام تأخذ سايكل أو دورة، فأنت الفيلم اللي تنتجه السنة هذه قد يخرج للناس السنة الجاية، فلا تنسى أنه 20 أو 21 هو بداية يعني أو الأثر حق الجائحة. فلذلك يعني السنة هذه هي من أقل السنوات الأفلام السعودية، يعني رغم أنها جيدة بس أقصد مو زي مثلا يعني بدأت الجائحة 2019 لكن في أفلام كانت شغالة. السنة القادمة بتكون أفضل. هذا واحد. اثنين، عدد الأفلام السعودية أنا أظن هنالك يعني البعض قد يخلط لما يتلقى هذه الأرقام قد يخلط بين الأرقام هذه بين التصاريح اللي جات من الزملاء في هيئة الأمر المسموع اللي يصرح أنا خذيت تصريح لفيلم، خذيت سكريبت هو السيناريو وخذت تصريح، ممكن ما يعمل الفيلم، ممكن يصنع الفيلم وينتهي وهذا تصريح عرضه لكن ما يعرض، فهو مسجل لكن الناس لم يروه. هذا واحد. اثنين، هنالك أفلام وثائقية، هنالك أفلام ستعرض في فعاليات وليس في للجمهور في التلفزيون. فالأرقام هذه في نظري لن يعني أنت لو سألتني وأنا مختص بما احنا في مكان الصريح، أنت لو سألت لي وش الرقم الصحيح أنا واجه مشكلة كهيئة أفلام. السبب الآن عندنا فريق أو قسم في هيئة الأفلام خاص بالابتكار وذكاء المعلومات لهذه المواضيع، التقارير اللي أخذ من جميع الجهات ووضع شروط معينة ليكون هذا المكان. وش تعريف الفيلم بالنسبة لكم؟ إذا قلنا أنتجنا فيلم وش تعريف هذا؟ أول شيء ترى سؤال مهم جدا واستغرق جهد منا في بداية العمل الاستراتيجية يا أستاذ عمر. السبب أنه في هذا الوقت اللي الآن أصبح فيه الستريمرز والمنصات البث تبث لك فيلم 20 دقيقة أو 15 دقيقة، ولا فيلم زي آيرشمان الإيرلندي لمارتن سكورسيزي هو 4 ساعات، فكروا يقولون هل نزله جزئين 3؟ زين إذا نزلوا جزئين 3 هل هو مسلسل ولا فيلم؟ هل الجيم لو صورت واحد صور الألعاب وركب صوت هل هذا فيلم؟ فكان تعريف الفيلم واحد من الأشياء الرئيسية اللي تعرف القطاع عندنا. فباختصار هو مادة سمعية بصرية
بسيناريو حتى لو كان وثائقي يكون له سيناريو مقصود، يعني ما في أحد يصور شاشة في الشارع سيارات تمشي لمدة ساعة ويقول أنا صورت فيلم وثائقي، لا، يعني يكون هنالك السيناريو وبهدف عرضه على الناس حسب المنصات أو السينمات أو كل الوسائل المتاحة. وقطاع الأفلام هو ما يخدم هذا الفيلم. الفيلم تصنيفنا عندنا فيلم قصير فيلم طويل. هنالك جهات كثيرة من اليونسكو والمهرجانات وغيرها تقول، بعضها يقول الفيلم الطويل هو أكثر من 60 دقيقة، بعضها يقول 45 دقيقة، بعضها يقول 40 دقيقة. حنا أخذنا قرار في هيئة الأفلام في تعريف الفيلم الطويل عندنا أنه 40 دقيقة فما فوق، أقل بثانية وتحت فيلم قصير، بما فيها الوثائقي الانيميشن ممكن يكون طويل او قصير. فهذا هو تعريف الفيلم باختصار. فكم عدد الافلام اللي انتجتوها 2021؟ انت لما تقول انتجتوها كهيئة افلام ولا قصدك في القطاع؟ عطنا القطاع وعطنا الهيئه. مع وجود عاملين في القطاع مثل خلينا نقول استوديوهات MBC، الان استوديوهات موفي، نتفليكس شغاله، هيئة الافلام عبر مسابقة ضوء، SBC هيئة الإذاعة والتلفزيون، إثراء، البحر الأحمر، في كثير الآن جالسين يشتغلون ولا يوجد مكان واحد باستثناء الإعلام المسموع اللي ناخذ منه الأرقام. الأعداد جالسة تزيد. حنا أفلامنا على الأقل الجول اللي حطيناه أنه يجب أن يصور في السعودية 8 أفلام طويلة، هذه خطتنا العام الماضي في السنة هذه، ووصلنا لتحقيق ذلك ولله الحمد. فأنتم يعني اليوم في 4 أفلام من هيئة الأفلام فقط اكتملت، صورت، انتهت، لهم شغالين من العام الماضي صورت، وباقي في البين طويلة. والآن في أفلام عند MBC، في أفلام عند الزملاء في مع نتفليكس وغيره، وفي أفلام في إثراء تصور في المملكة. فالأرقام فهدف 22 هو 8 أفلام، الهدف على الأقل للقطاع أستاذ عمر. ليه؟ لأنه كل ذا الجماعة اللي ذكرتهم كل هذول 8 أفلام بس. لا، لسبب، لأن أنت لا تنسى الجائحة. أتكلم عن الحد الأدنى، أنا أتكلم عن الهدف. على عكس قطاعات أخرى، هيئة الأفلام لما أسست جاءت لتأسيس قطاع. القطاع ما كان موجود، فيه لاعبين منفصلين، فحنا نتكلم عن التنظيم، نتكلم عن التوزيع، نتكلم عن القوانين. فلذلك دائما ما نفكر فقط حنا بننتج 2 أو 3 أو نساعد، حنا نتكلم عن القطاع وش يصير. وهو عبء علينا أن نضع KPIs والحوكمة اللي علينا بيد اللاعبين الآخرين. لكن هكذا تقوم القطاعات السينمائية الصحية في العالم. بدون القطاع الخاص لا يوجد قطاع جيد. ولو نتكلم زيادة على موضوع نفس الركيزة اللي هي الإنتاج المحلي، نعم، وش الشيء اللي تقدمونه للمنتج المحلي؟ وأنا اليوم لو أبغى أسوي فيلم، احكي لي رحلتي معاكم. جميل. قمنا أولا في مايو في خلال مهرجان كان السينمائي الدولي بإطلاق برنامج الحوافز، وهو واحد من أكبر المشاريع في تاريخ قطاع السينما والأفلام في المملكة العربية السعودية. باختصار، أي فيلم يصنعه السعوديين أو مقيمين في السعودية أو حتى ناس من الخارج على أرض المملكة العربية السعودية، كل ما يصرف إذا تم التقديم على هذا البرنامج واستيفاء الشروط، وهي شروط بسيطة، حد أدنى من المصاريف، حد أدنى من أيام التصوير. تقريبا كل الأفلام السعودية ممكن تستفيد من هذا يعني لا نتوقع فيلم سعودي يصور بأيام وما يستفيد من هذا البرنامج. عند استيفائها فإن هنالك استرداد مالي مما صرف وتنطبق عليه شروط الاسترداد قد تصل إلى 40%. مثال، لو جاء فيلم سعودي أو أجنبي، ولما أقول أجنبي ممكن يكون عربي غير سعودي يعني، وجاء صور في السعودية الفيلم كامل أو جزء منه، وتجاوز عدد الأيام التصوير الموجودة في الموقع 10 أيام، حد أدنى إذا كان فيلم طويل ما يقارب $500,000، وهو مبلغ مو كبير في المشاريع الكبيرة. إذا تجاوزها وصرف 10 مليون ريال، نأتي بال10 مليون ونقول وين صرفت ال10 مليون. في أشياء بسيطة تستثنى، مثلا الحقوق، الحفلات، العشاء، بيسوي عشاء بيعزم ناس، هذه لا تدخل البرنامج، ولا يعني الماركتينج. لكن ما الذي يدخل فيه؟ أجور الممثلين السعوديين بالكامل تدخل في هذا الجانب، أجور بعض المشتغلين والمختصين الأجانب والممثلين حسب شروط معينة، المواصلات، النقل، نقل المعدات وليس المواصلات، يعني الشحن، السكن، المعدات الإيجار، كل شيء له علاقة بالصناعة، استئجار مواقع التصوير، كلها نجمعها. اللي يدخل خلينا نقول من 10 مليون دخل 8 مليون. من 8 مليون عندنا نظام بسيط نقاط. هل هذا الفيلم خدم القطاع؟ في عدد من السعوديين؟ هل القصة تدعم؟ وهو نظام مرن جدا. إذا وصل وجاب النقاط الحد الأدنى اللي عندنا تجاوزها، 40% من 8 مليون هذه
تعاد له بعد يعني استكمال الأوراق. هذا بدأ وأطلق، والموقع film.sa موجود، بل هو كان الحملة الإعلانية في المهرجان اللي لسه راجعين منه في فينيس كان الترويج للفيلم.sa اللي موجه أولا للسعوديين وشركات إنتاج السعودية ولا العالم. طب هذا سؤال، واحد يقول مرسل لنا يقول إذا هذا برنامج حوافز موجه للسعوديين وراكم تعلنون عنه في كان، ليش ما أعلنتوا عنه في السعودية؟ أنت في قطاع الأفلام، وهذا سؤال مهم ترى. أولا الحوافز أعلن في الاستراتيجية، برنامج الحوافز نفسه أعلناه في الاستراتيجية بيكون في برنامج حوافز. 40% أعلن في مهرجان البحر الأحمر، رسميا أعلنا في مهرجان البحر الأحمر إطلاق 40% اللي بيكون 40%. إطلاق الموقع والبدء حنا كان التوقيت إما عندنا خيارين، ننتظر على السعوديين والسعوديات إلى يجي مهرجان مهم، لأنه المهرجانات تلفت الأنظار، وأيضا يعني وحققنا ما نريد. يعني لما أعلنا في كان كل الصحف العالمية يعني التفتت للمشهد السينمائي السعودي، صناع الأفلام السعوديين. في مهرجان فينيس الآن لما أعلنا انتهاء 4 أفلام تصوير اللي ضوء، صناع الأفلام السعوديين ال4 ظهروا في كل الصحف الدولية هذه. فإحنا نستغل هذه التظاهرات المحلية والعالمية لإبراز بعض كم جاكم من تقديم؟ أو أكثر من 30 عرض حتى الآن مكتمل وتتم دراسته، والعدد جالس يزيد. لكن بالمناسبة ترى أنت لما تتكلم عن كم منهم شركات أفلام غير سعودية؟ فيها عدد، لكن الأرقام يمكن ما تحضرني بدقة. الغال يعني خلينا نقول تقريبا، أو بيكون من السيف سايد أو الأسلم، إحنا نقول تقريبا 50%. يعني كان في سعوديين وكان في أجانب. كم منهم اعتمدتوا لهم؟ لسه إحنا الآن في إجراءات. وبالمناسبة عندما يكتمل الإجراءات فيه لجنة مكونة من سعوديين وعرب وأجانب لتقييم هذه الأعمال، لأنها تقييم ماديا، هل الميزانية الموضوعة معقولة؟ هل تضيف؟ ما هي الأسماء الموجودة؟ فيها حسبة كثير يعني. فحنا المراحل الأخيرة الآن مع اللجنة إن شاء الله، وبإذن الله سنعود قريبا لهذه المشاريع. طيب خليني أعطيك تجربة واحدة من السيدات اللي لها علاقة بأحد هذه الأفلام. تفضل. تقول قدمت على الهيئة موقعهم الرسمي وخلصت إجراءاتي. طيب بعدها ما أدري إيش بيصير. يا جماعة الخير أنا عندي فيلم، هذا المفترض إنه هذا الحافز حسب ما فهمت منها إنه يعتمد قبل ما أبدأ شغلي، عشان أنا هو جزء من كاش فلو حقي. فجماعة الخير أنتوا وافقتوا ولا ما وافقتوا؟ إيه ولا لا؟ كم الاسترداد؟ ما في رد. كملت 2 شهر ولا في أي رد أو حتى خط زمني من الهيئة. فاللي صار في النهاية أنها قبلت الأوفر اللي جايها من دولة خليجية ومشت على برنامج الاسترداد أو برنامج الحوافز الخاص بتلك الدولة. فإذا ما في وضوح في الإجراء ولا في سرعة في القرار، هي تقول ما يخالف، قولوا لي لا عشان أعرف أرتب أموري، لأنه هذا استثمار، هذه فلوس. إذا أنا يعني يفرق معاي في البادجت وفي صرفي إذا أنا بستردها 40% ولا لا. فوش تقييمك لسرعة الاستجابة ووضوح مسار المعاملة للي قدموا على هالبرنامج؟ جميل. نقطة مهمة جدا. أولا أستاذ عمر أبو عبد الرحمن، كما ذكرت قبل قليل، برنامج الحوافز لا يدفع ميزانية الفيلم. عشان تكون أصلا أنت مستوفي للشروط لازم تكون ميزانيتك كاملة، بل إن في معظم دول العالم لا يتم دفع الحوافز إلا إذا خلصت الفيلم وجبت الفواتير، فهو ليس للتمويل. يعني في واحد يقول أنا ما أدري، أنا الفلوس مي بعندي، أعطوني عشان أقدر أسوي فيلمي، نقول الحوافز ما تصلح لك، روح دور مستثمرين. لأن الحوافز ليست لتمويل الفيلم، بل تعويضك عما دفعته من ميزانيات كاملة بعد انتهاء الفيلم. هذا أولا، وأتمنى يكون واضح جدا وموجود في الموقع بشكل واضح جدا هذا التعريف. 2، سوينا بنش مارك وسوينا دراسة معيارية. في كثير من الدول تأخذ من 3 إلى 6 شهور للرد. هنالك دول تستقبل يعني فقط 40 مشروع، وهي دول أوروبية متقدمة ما تأخذ إلا 40 مشروع، 50 مشروع في السنة، وتأخذ مرات من 3 إلى 6 شهور. حنا لأن هذا الآن هو أول باتش جانا، واجهنا بعض الصعوبات. أنا ما أتكلم عن الزميلة الأخت، يمكن يكون غيرها كان في بعض الأشياء الناقصة فطلبنا منهم الاستكمال. لكن أن نرد الآن نعم أو لا لازم يكون في اللجان وفي حوكمة، لأن فيها ملايين، فيجب أن نستوفي الشروط. لكن متى ما انتهينا، ما عندكم تارجت، ما عندكم التزام مع الشخص أنه ترى سيصلك الرد خلال 2 أسبوعين؟ لا نستطيع لسبب لا نستطيع خلال 2 أسبوعين. ما في دولة في العالم. لا أقصد أن تحط الرقم تبغونه بس علم الطرف الثاني. صحيح. لا كلام صحيح. أن يكون هناك شهرين بيجي قرار، أن يكون هناك حد زمني. صحيح، هذا كلام صحيح. زي ما ذكر من 3 إلى 6 شهور، لكن احنا نطمح الآن إلى تقليله بعد مضي سنة من تطبيقه إلى يكون أقل من 3 شهور بإذن الله. لذلك أنا أقول للزملاء والزميلات، إذا كنت تريد
أن تأخذ دعم لتصنع فيلمك، الحوافز ليس لك. الحوافز بوضعها الحالي في جزء سيعلن عنه لاحقا ربما في مهرجان البحر الأحمر، اللي هو البرنامج الحوافز الانتقائي اللي هو جرانت أو منح. هذا جزء من تمويل الفيلم زي ما سوينا في مسابقة الضوء، اللي ممكن يقول أحتاج الآن، هذا غالبا ما يأخذ منا شهرين وردين عليه الجواب، سيتم منح أو كذا. لم يعلن حتى الآن، سنعلنها بإذن الله يعني بعد ما تكتمل الأمور في البحر الأحمر. طيب أنا اليوم كصانع أفلام، لو تلخص لي رحلتي معكم، وش الدعم اللي ممكن تقدمون لي على مختلف مراحل صناعتي للفيلم أنا كمنتج محلي؟ في بعضها بيدخل في الأقسام الأخرى الستة، لكن أعطيك إياها باختصار. أولا، نتمنى أن تكون هيئة الأفلام هي بيت كل صناع الأفلام، ولا نستغني عن ملاحظاتهم، لأنه هم يرون التحديات أكثر منهم على أرض الواقع. ولم يتم تأسيس هذه الهيئة إلا لدعم صناعة الفيلم السعودي. الفيلم السعودي أولا، وخلنا نكون واضحين، فكل ما يذكرونه يعني محل اعتبار بالنسبة لنا. تبدأ علاقتنا معهم أولا بمسألة المساعدة في وضع الأنظمة اللي بنذكرها يمكن في القطاع اللاحق، والتنظيمات اللي تساعد العمل على جعل صناعة الأفلام مهنة مدرة مضمونة تستوفي شروط بس أسف ناصر، هذه أشياء عامة للقطاع. صحيح. أنا أتكلم على خدمات مباشرة لي أنا اليوم عمر بصنع فيلم. بتصنع فيلم ممتاز. أيه. أولا، بعد انتقال الشأن من الزملاء بيكون عندنا موضوع تصريح فيلمك، المساعدة في موقع التصوير. حاليا هنالك صناع أفلام سعوديين اليوم جونا الأيام هذه يعني وجاو على يعني مشروع الهيئة، قمنا بالتكفل بأخذهم وزورناهم مناطق نعتقد أنها مناسبة للتصوير خارج المنطقة اللي هم فيها، نسميها الريكيز. 2، وفرنا مكتبة موجودة الآن جزء منها وجزء بسيط مقارنة بما سيأتي قريبا إن شاء الله، لكن في مئات المواقع المسجلة الآن في موقع هيئة الأفلام، اللي مكتبة مواقع التصوير. بإمكانك تدخل وتشوف الأشياء الموجودة في المملكة، تواصل معنا نخبرك كيف الوصول لها، وش الأشياء الجديدة تحتاجها هناك، التسهيلات بتصاريح التصوير حتى مع الزملاء من جيكام أو بعض أمارات المناطق أو غيره. أي صعوبة يواجهها في موضوع الدخول المعدات للأفلام الكبيرة احنا ندخل الآن ولم ننتظر. 3، الدعم اللي هو الجرانت لما يعلن بيكون هذا جزء المساعدة. الحوافز والدعم اللوجستي والاستشاري، هذا 1. 2، احنا ندعم بشكل غير مباشر صناع الأفلام بعد أن ينتهي فيلمهم، اللي هو آسف قبل ما نجي هذه كل اللي فات هذا شلون أحصل عليه؟ يعني هل في منصة واحدة أدخل فيلم.A أحصل فيه كل هذه الأشياء؟ فيلم.A تدخل فيه موجود الموقع، طلبات التصوير، طلبات اللوجستكس، أماكن اللوجستية، الموقع موجود فيلم.A، موجود شركات. هذه واجهناها بعض السعوديين والسعوديات والأجانب يقول أنا أبغى أشتغل فيلم أنا بعرف شركات، فبدينا نمحص ونحط بعض الشركات اللي مقترحة كداتابيس نواة، يعني نزيد إن شاء الله الأرقام، إنك تدخل وتشوف الشركات موجودة وتتواصل معها، مكتبة المواقع، وروابط ما الذي تحتاجه لتصوير الفيلم حاليا في السعودية. ممتاز. هذه كلها مرحلة ما قبل اكتمال الفيلم. طيب أنتجت فيلمي وخلصته، وش الدعم تقدمون لي في ما بعد ذلك؟ حاليا خلص الفيلم. أول شيء دعمنا يمكن يكون غير مباشر، مهرجان أفلام السعودية ومهرجان البحر الأحمر. نفخر بأن احنا الدعم رقم 1 ماديا ولوجستيا للمهرجانين. احنا بإمكاننا التشريك مع الزملاء نولي أهمية كبيرة لهذه التظاهرتين هذه، وندعمها لأنها تدعم القطاع. فعرض الأفلام السعودية داخل المملكة وخارجها، كما قمنا في الفعاليات، احنا ناخذ بعض صناع الأفلام للترويج. في مهرجان كان وسويناها الآن في فينيس، أي واحد خلص فيلم طويل أخذناه، وخاصة لما يكون فيلم جيد مناسب للسوق اللي رايحين لحنا، سواء كان مهرجان أو فعالية، ناخذ هناك ونخليه يقابل بعض المنتجين، بعض الزملاء. بعض صناع الأفلام السعوديين أتانا خلال السنة الماضية وقال أنا خلصت فيلمي، جلسنا مع المنصات، مع شركات التوزيع، كانت سواء كانوا MBC، نتفليكس، موفي وغيرها، وجلسناهم على طاولة واحدة وكنا حاضرين اللقاءات التعارفية، وقلنا لهم في شيء أثمر؟ إيه، في كثير، في شيء نشر طلع ظهر. يعني أنا ما أبغى أتكلم عن أسماء لأنها في عندي، لكن أكثر من 5 أفلام تراها على MBC شاهد ونتفليكس وسينمات كانت بسبب إحنا جلسنا هؤلاء المنتجين السعوديين اللي فيلمه جيد صور، بس ما كان عارف يعني خطوة مهمة اللي هي مسألة التسويق والترويج. في يعني دائما لما يجي سالفة الأفلام في مدرسة، يعني مو في درستين، في صوتين كذا دائما يطاقون.
في صوت يقول إنه أنت تقدر تبين عضلاتك لما تسوي أفلام حقت مهرجانات وتروح وتأخذ فيها جوائز. وفي ناس يقولون هذا مضيعة وقت وفلوس، هذا ما يصنع قطاع، هذا ما يجيب ملايين تخليني أسوي الفيلم الثاني وأوظف ناس وبعدين أبيعه وأجيب ملايين وأسوي الفيلم الثالث. فأنت وش شايف يعني تركيزكم على إيش أكثر؟ يعني تتمنى أنك تشوف في القطاع أكثر من أي النوعين؟ أولا سؤال مهم جدا. أعتقد أي قطاع أفلام صحي يجب أن يحوي القطاعين وإن كان بنسب مختلفة. أنا جاي كصانع أفلام من عالم المهرجانات، ولما أقول مهرجانات الأفلام مختلفة شوي، ليست الأفلام اللي يتعود عليها الناس في السينمات في منطقتنا، لأن الأفلام المهرجانات تنجح تجاريا برا، تنجح تغطي الرأس مال هذه هي ترد وتجيب. يعني هنالك أفلام عرضت في السعودية هي أفلام فنية مهرجانات. يعني الأفلام الفنية اللي تفوز مهرجان كان باراسايت مثلا، هو فيلم جيد وان كان جماهيري لكن فيلم جيد فنيا، يعني كان فاز مهرجانات. فالفصل دائما ما انه الفيلم اللي في المهرجانات هذا بالضروره فيلم غير ناجح تجاريا، هذا يعني افتراض غير دقيق، بس هذا واقع لكن موجود. ليش موجود؟ انه الافلام الغريبه او الافلام الفنيه او الافلام الصعبه اللي قد لا تكون تستهوي للغالبيه لن تجد فرص في صالات السينما، فتتجه للمهرجانات لان المهرجانات تريد ان تقدم شيء مختلف. هذا واحد. انت سألت سؤال مهم، قلت هل انتم تبحثون عن الاثنين او ما تريدون في القطاع عشان يكون قطاع صحي يجب ان يكون القطاع الخاص من يقوده، وانا مقتنع تماما بذلك. فيجب ان يكون هنالك افلام تجاريه سعوديه جيده تحبب الناس، اللي يقول لك أنا والله مرات أبغى فيلم تجاري مع عائلتي، فيلم أستمتع فيه. لكن أيضا أتمنى أن لا تكون مثل العدد من الدول كثيرة حتى ما فيها دول عربية في أفلام تجارية يعني ناجحة تجارية لكنها لا تبقى، يعني بعد سنة تنسى، والأفلام الجيدة المميزة العظيمة تنسى. وش النسبة الصحية في القطاع؟ شوف، لا يوجد صح وخطأ، لكن أنت لو سألتني كعبد الله وليس كأي أفلام، أعتقد أن الأفلام الجيدة ممكن تكون ما بين 10 إلى 15% المفروض من هذه أفلام حقت مهرجانات مما هو موجود في السينما. يعني يجب أن تحصل هذه الأفلام على فرص في صالات السينما حتى وإن كانت فترة بسيطة. اللي هون هذا التحدي أنه أصلا إنتاجها ليس مكلف كثير، فحتى لو ما جابت فلوس كثيرة فهي لا زالت. طبعا أنا أتمنى أن يكون الفيلم الجيد موجود هنا وجيد. وبالمناسبة ترى فيلم أفلام مهرجانات بعضها سيء عشان بس ما نقول ويظن البعض أن هذا برج عاجي، لكن نحتاج في السعودية الآن أفلام سعودية تجارية ناجحة لتجذب جمهور سعودي أكثر. آخر جزئية هنا بما أنك جبت طاريها، موضوع التمويل. اليوم البنوك ما تعطي تسهيلات، الصناعة كلها جديدة على رجل أعمال نجي يحط فلوسه في فيلم، لسه العوائد مو معروفة، ما في كيسز ناجحة أو ما في حالات ناجحة تشجع. فوش نصيحتك اليوم لصانع أفلام أو منتج يبغى يدخل هذا المجال؟ أنتم ما تعطون تمويل، أنتم تعطون حافز السرداد ما بعد ما ينتهي من الصرف أوريدي. وش أفضل وسيلة للتمويل تراها مناسبة؟ أولا عندنا البرنامج اللي سيعلن بإذن الله وسينطلق قريبا، اللي هو برنامج الضوء، هو امتداد لمسابقة الضوء لكن سيكون برنامج طول السنة، اللي هو البرنامج الحوافز الانتقائي. نختار أفلام نعتقد أنها جيدة ولا تستهلك الكثير من الميزانيات وندعمها كمنحة. فهذا أيضا غير مستردة وليست أنه خلص فيلمك، لا، بل إحنا نطمح أنه حتى لو المنحة دي لا تكمل الميزانية، ليس كل فيلم بيأخذ ميزانية كاملة. ممكن أن تأتينا بفيلم جيد يعجبنا لكن ما نعطيك له 100,000. هذا منحتك. ممكن فيلم 2 مليون 3 مليون قل ممتاز، يعني على حسب اللجنة ما تقرر. لكن من يعطى مبلغ بسيط فيحق له المبلغ الباقي اللي يجيبه أن يقدم على برنامج الحافز 40% اللي ما أخذ منه الجزء هذا واحد. هنالك تحدي. بس هذه ضوء متى تبدأ؟ بإذن الله إن شاء الله يمكن تنطلق أو تعلن في البحر الأحمر إذا اكتملت كل متى البحر الأحمر في 1 ديسمبر إن شاء الله، بإذن 1 ديسمبر قريب إن شاء الله. ومسابقة ضوء النسخة هذا البرنامج هو ضوء. قصدك السابق ولا القادم؟ السابق هي مسابقة مثيرة للاهتمام وأظنها يعني لا يوجد مثلها. بشارككم أنتم صح؟ نعم، هيئة الأفلام، الوزارة الثقافة وهيئة الأفلام. عطنا ملخص وش اللي تحقق فيها باختصار. هي مسابقة تبلغ جوائزها 40 مليون ريال، وهي مسابقة نادرة أن تطلق يعني جهة حكومية مسابقة للهواة والمحترفين بهذا المبلغ. 28 مشروع تم إعلانهم الفائزين، منهم 8 أفلام طويلة، البقية قصيرة،
وبعضها 2 للتوزيع، وبعض القصيرة يعني طلبة، وبعضها للكبار، فموزعة. 4 من الأفلام هذه الضوء اللي يقولك انتهت تصويرها ويصدرونها قريبا بإذن الله، إما في منصات أو في السينما بجودة عالية. دورنا كان تمويلها أو تمويل غالبها. أظن تقدم ما يقارب 300 مشروع جاهز. 300 مشروع جاهز اللي مكتمل أوراق من السعودية. كلها للسعوديين والسعوديات. نعم، فقط للسعوديين والمقيمين. كان المشروع هذا للسعوديين والسعوديات. ففي 300 قدموا. كم اللي أخذوا تم الفلترة. اللي 28 اللي أعلن الفائزين. 28 شخص. واحد منهم انسحب لاحقا برغبة منه يعني. لكن 27 أخذوها ال40 مليون. توزعت ال40 مليون على البقية كلهم. على ال27. كم منهم اليوم فيلم معروض؟ 4 انتهت أفلامهم، لأن وقت الجائحة تعرف كان في قيود التصوير. 4 اكتملت خالصة. تصورت خالصة. اكتمل الفيلم جاهز الآن للعرض، يعني سيشارك مهرجان البحر الأحمر أو في السينمات قريبا. فما في شيء عرض. لا، لم يعرض حتى. شمس المعارف في أفلام قصيرة شاركت مهرجانات وفازت، أستاذ رجاء العتيبي، عذريني وغيره. القصيرة خلصت، لكن نتكلم عن الطويلة. شمس المعارف من إنتاج البحر الأحمر، يعني صندوق الدعم من ناحية البحر الأحمر، وليس من لا قبل. هو كان في صندوق البحر الأحمر، وهذا من الصناديق الأخرى، صندوق البحر الأحمر، صندوق الزملاء في إثراء، صندوق التنمية الثقافي الآن عنده يعني قروض مرة بتسهيلات كبيرة جدا، ليس فقط لصناعة فيلم بل حتى لدعم أي مؤسسة في القطاع. فهنالك جهات كثيرة الآن وجالسة تزيد. هل إجابة على سؤالك، هل دخول البنوك ضروري جدا وجالسين نشتغل من سنة وشوي لإقناع ليس البنوك، جهات كثيرة إنه الاستثمار والدعم. يعني أخذنا وقت طويل لإدخال شركات التأمين مثلا أنها تدخل معنا في الجانب، دخلت أخيرا، لكن استنزفت منا وقت. إحنا نجيب جهات ونخليها، يعني ليس التأمين هي وغيرها. يعني هل هو مربح القطاع؟ القطاع قطاع حيوي جدا. حيوي يعني غير مربح؟ لا في مال كثير، في سيولة. كم هامش الربح؟ أنا ما أستطيع أتكلم، لأني ما أبغى بكرة يجيني واحد يقول دخلت عشان كلامك مع عبد الرحمن الجريسي. لكن أنت تبي اسم المستثمرين. أعطيك مثال. هامش ربح القطاع. خلني أقول لك عن القطاع بشكل عام في العالم. حتى في وقت كورونا، يعني نتكلم عن في 2019 الدايركتور للموشن بيكتشر أسوسيشن اللي هي MBA الأمريكية قال إن حجم السوق للسينمات بشكل عام والهوم انترتينمنت أو الترفيه المنزلي اللي هو تلفزيون ومسلسلات في العالم في 2019 كان 101 مليار. طبعا جات الأزمة جائحة كورونا ونزل في 2020 إلى في الثمانينات. 2021 99 رجع مباشرة، ونتوقع السنة هذه أنه يزيد أكبر. نتكلم حتى الناس يظنون أنه سيقل وغيره، الحجم السوق جالس يزيد. الآن هذا القطاع في المملكة فيه فرص هائلة، في وظائف ستخلق، وهذا شيء سهل. لكن هل هو مربح مثل أي قطاع آخر؟ هل في ريسك؟ طبيعي، ممكن تربح ممكن تخسر. لا بس مثلا في قطاعات معينة، لما تقولي قطاع المطاعم تروح تسأل المختص يقولك ترى هامش الربح في هذا القطاع هو كذا. قطاع المدارس هامش الربح كذا. هل ما في أحد خسران؟ طبعا في أحد خسران. صحيح. إذا كنت تسأل عن خلنا أقول لك مثلا باراماونت لما سووا فيلم توب جان كانوا يتوقعون، لكن ما في أكبر خبير عند باراماونت ما كان يتوقع أن يتجاوز مليار. أكبر خبير في السينما. يعني نتكلم عن صناعة بإمكانها أنها ممكن تخسر، لكن إن نجحت فتنجح بشكل وش اللي يخليني أتحمس أروح أستثمر في فيلم إذا القطاع نفسه ما هو مدعوم مثلا يعني ما في اليوم ولا VC أو صندوق استثمار جريء متخصص في الأفلام، لأنه زي ما تفضلت الأفلام صحيح. فيها هذا النوع من المخاطر. لكن لو جيت قلت لي ترى احنا اتفقنا مع عزيز العمران امباكت 46 ولا مع عمر مجدوعي رائد ولا أي مدير صناديق محترف، وهذا الصندوق بيحط تحته 10 ولا 15 فيلم، فاحتمالية أني أخسر أصبحت أقل، لأنه صار الريسك موزع على 4 5 10 أفلام، غير ما أنه أنا قاعد أراهن على فيلم واحد فيا يضرب يا تروح فلوسي كلها. الاستثمار بشكل عام في قطاع الأفلام لا زال يؤسس بشكل جيد. أنت تتكلم عن صناديق الدعم اللي عندنا اللي أنا سعيد بها الآن موجودة، حتى من ناحية اللون أو الاستثمار، وزي مثلا صندوق التنمية بإمكانه ترى يعطيك مبلغ لمجموعة من الأفلام الآن حسب ما أعرف لفترة يعني قصيرة، وبعائد لهم هامش ربح بسيط، وأظن عندهم مرونة حتى بموضوع لو خسر الفيلم، ففي تطمينات. لكن أتكلم عن لما تجلس مثلا في فرنسا أو في أمريكا تكتشف أنه فقط ليس الاستثمار الجريء هو ما ينقصنا. احنا نتكلم عن منظومة كاملة. اللي
نملكه ويجعلنا نحس أنه لا نحتاج أن نروج كثيرا للناس، أن الناس يدخلون عندنا الآن، اللي هو الديماند عالي جدا. يعني أنت الآن عندك المنصات جالسة تسألك لا يوجد فيلم سعودي أعرفه لم يباع. مالك لو ما أبغى أذكر اسم. لا عطني اسمه. 1 2 3 أكشن، بدي 3 2 1 أكشن. عرض السينمات، خذ الفرصة. كم قاعد في السينما؟ إذا تتكلم أنا بدون عشان ما أذكر تفصيل فيلم واحد، لكن إذا تتكلم عن كم جلس في السينما. بس أنا مستثمر هناك مثلا والفيلم ما كمل 2 أو 3 أيام وبعدين أزيل. هذا السوق في النهاية أستاذ، وبالتالي ما هو مربح. لا يعني أنا مثلا أنت تقول ما في فيلم في طلب عالي. لا أنا أتكلم على جودة حلوة. أنا أتكلم سؤال، هل أنا جالس أقول لك قدم فيلم ما عنده جودة وبيصير مربح؟ لا، أنا ما أقول كذا. هذا في النهاية سوق. أنا ذكرت قبل شوي جملة قلت لك أن السوق صناعة الأفلام بشكل عام يقودها القطاع الخاص. أحد الزملاء سألني قال لي هل يزعجك كان في فيلم سعودي يدخل السينمات ويطلع؟ قلت أكيد يزعجني، لكنها لن يجعلني أوقف، لأنه هذه أيضا تجارة. أصنع فيلم جيد. أصنع فيلم جيد. في النهاية أنا لا أستطيع أن أجبر الجمهور السعودي أن يشوف فيلم. أنا ما أتكلم عن الفيلم إذا ذكرته، أتكلم عن أي فيلم. وبالمناسبة هنالك أفلام عظيمة من عيون السينما ما نجحت تجاريا، جاء لاحقا أرباحها. بالمناسبة السينما عندك الميزة واللي هونها عندك أكثر من نافذة للبيع. أنت تتكلم عن ثياتريكال ريليس اللي هو العروض السينمائية، البعض يكون جيد وشاطر يبيع للمنصات قبل حتى أن يبيع للسينما. عندك لاحقا العروض للمهرجانات، العروض DVD لا تزال صدق ولا تصدق في أمريكا رائجة وفي دول كثير في العالم. بس ليش الحين ما في ولا قصة واحدة تقول يا جماعة شوفوا فلان؟ يعني اليوم مثلا لا عندنا قصص ناجحة جاريا. شمس المعارف وإن كان جاء في فترة الجائحة، لكن شمس المعارف ماليا نجح. عنده إذا ما أنا بغلطان 120,000 تذكرة، وكان رقم جيد خاصة في المدعوم اللي نحتاج. بس ربح. هذا يبي لهم نرجع لهم الزملاء. لكن لما يخسر. لما أشوف أنا مثلا أوبر، عبد الله إلياس ومدثر والمؤسسين أسسوا وباعوا على كريم، باعوا على خذوا مدة. بس هذه هي كانت اللحظة الحاسمة اللي بعدها الحماس للقطاع اختلف. جاهز لما أدرجت في السوق أيضا هذه مايلستون أخرى. لما يصير في قصص مغرية المشهد يتغير. اليوم الأفلام الآن ما في فيلم مثلا طلع وباع والله تقول صحيح. أصحابهم طلعوا ملايين. أنا عشان كذا قلت لك قبل شوي نحتاج، أنا لو ترجع للتسجيل كنت أقول لك في قطاع الأفلام لما سألتني المهرجانات نحتاج فيلم تجاري سعودي ناجح، نحتاج سكسس ستوري مو عشان المستثمرين. ناقصنا بيومي فؤاد حقنا موجود شارك معنا في أفلام سعودية، بس هو النسخة السعودية اللي يبدأ يفرخ للأفلام. أنا أظن أستاذ عمر ليس فقط المستثمر، أنا أظن حتى الجمهور يريد تجربة كبيرة عشان يجي. لكن ما عندي أي شك بتاتا في أن هذا بيصير قريب. اللي بيننا وبينهم هي أن يكون عندنا كم كافي. ترى من الظلم أنك تقول أنا والله جبت جاهز أو غيره أو أوبر فكرة تقنية جديدة. كم فكرة تقنية طلعت في ذاك الوقت وفشلت كثير. أنت تتكلم عدد الأفلام السعودية اللي طلعت في السينما ترى محدود لا زال. الأفلام بشكل عام ترى يمكن 7 من كل 10 لا يحقق نجاح كبير، يمكن يخسر. فأنت تتكلم عن سوق من نجح فيه ينجح نجاح كبير، لكن الشركات الكبيرة والشركات الداخلية يجب أن يكون حسابها على التوتل، على النت، وليس على مشروع واحد. لأنه توب جان نجح عوض خسائر بارامونت في أماكن ثانية، وهذا اللي نطمح له لأي شركة. يمكن لو تواصلتوا مع الزملاء في الشركات السعودية اللي الاستوديوهات يمكن يعطونا أرقام أدق، ويمكن يكون بعضهم هنا موجود. بس أنتوا الهيئة المفروض عندكم أرقام ولا؟ لا لسه. يعني انتوا الهيئه اللي تروجون للاستثمار في القطاع. لا المفروض عندكم ارقام مغريه. عندنا ارقام، بس اقصد لا حاليا ابو عبد الرحمن القطاع ينتقل عندنا وفي NDA وتوقع. لا زلنا لا نستطيع بما انه لم نحصل على الارقام الدقيقه حتى الكلام. لا يعني انا ما ودي اتكلم عن مشروع ربح واكتشف بعدين انه ما ربح، لانه فقط معتمد على كلام شخص. صناعه الافلام بالارقام في العالم المتقدم في تطبيق لحظي بإمكانك تعرف الآن بيع التذكرة الفلانية في السينما الفلانية في أي مكان في أمريكا مثلا أو في أوروبا. عندما نصل قريبا بإذن الله إن شاء الله سنصل لها. عندما نصل لهذه المرحلة طولنا أبو ناصر في هذه لأنها هي لب عملكم. لا جدا وهي زي ما يقولون الأساس، فطولنا فيها شوي معليش. الحين ننتقل للركيزة اللي بعدها اللي هي الإنتاج الدولي في السعودية. نعم. هذه ودنا قبلها نفهم شوي يعني ليش أنتم مهتمين إنه الآخرين ينتجون في السعودية.
قطاع الأفلام هو قطاع يعني دولي بشكل عام، يعني المشاريع أو المشاريع الثقافية الداخل بالذات الميديا والأفلام ما عاد في حدود. يعني الفيلم السعودي ممكن ينجح في دول الخليج والعالم العربي والعكس، الأفلام الأمريكية والأفلام الآسيوية والهندية تنجح عندنا. فصناعة الأفلام تتطلب التصوير دائما في مواقع جديدة، وهنالك يعني صراع حامي في تقريبا معظم دول العالم على استقطاب مشاريع للتصوير فيها، وهذا ما يعرفون الناس كثير. حتى دول مثل أمريكا وفرنسا وبريطانيا تدعم ببرنامج حوافز عشان تجي تصور فيها. أنا لو بصور في بريطانيا أجي أقول لهم كم تدفعون لي؟ ترجعون لي من مبلغ وسيدفعون لي. السبب ليش إحنا نحتاج هذه المشاريع، وتحديدا في بداية القطاع، تأسيس القطاع. أولا كل المشاريع التي تأتي بخبراتها العاملين فيها، خاصة في مرحلة تأسيس القطاع نحتاج هذا الأمر. فيفيدونا في الركن الأول في الاستراتيجية اللي هو تطوير المواهب. 2 نختبر برنامجنا الحوافز ونختبر القطاع بتجارب حقيقية وليس تنظير، وأتكلم عن بعض التجارب اللي صارت وأرقام استفاد فيها القطاع. 3 المال اللي يجلبه المشروع. أنت تتكلم عن واحد مستثمر، الفيلم في النهاية استثمار. أنا عندي 50 مليون ريال بصور الفيلم فيه، بإمكاني أصرفها في بلد عربي أو بلد في مثل المملكة العربية السعودية أو في بريطانيا أو غيره. فإذا جاء مشروع وصور وصرف 50 مليون ورجعنا له 15 مليون استرداد، وين راحت ال 45 الباقية، ال 35 الباقية؟ في القطاع عندنا. ففيها أول شيء جلب للعملة من الخارج واستثمار. لذلك يعني في دول يعني زي بريطانيا برنامجها الاسترداد مثير للاهتمام، بل ان في دول رفعت السقف. يعني انا دائما اضرب مثال اليونان في عز ازمتها الاقتصاديه رفعت الحوافز. ليه؟ لان هذا يجيب عمله خارجيه وايضا يحرك يصنع الوظائف. اذا تسمح لي اضرب لك مثالين او 3 للافلام اجنبيه جات عندنا وكيف كان هذا اثر على القطاع عندنا. يلي. مثلا ابدا بفيلم محارب الصحراء لMBC وفيلم قندهار. عندنا فيلم اسمه أبطال صور بالكامل اللي هو ريميك الفيلم الإسباني، لكن أنا أعتبره أيضا فيلم سعودي. فأنا بتكلم على تركيز أكثر على قندهار وعلى محارب الصحراء. محارب الصحراء وقندهار كلاهما مخرجه كبير عالمي وأبطاله عالميين. قندهار عندك يعني جيرارد باتلر وريك رومان المخرج. جيرارد باتلر النجم العالمي فجأة جلس في السعودية، صورت الفيلم كاملا في السعودية. وين في العلا ولا في تبوك؟ صوره في تبوك وفي العلا، عفوا قندهار في العلا وفي جدة. أي و 20% تقريبا من الفيلمين، أنا بذكر الفيلمين الأرقام عشان ما لخبطكم. خليني أتكلم عن ذي قار أو عفوا محارب الصحراء بعدين أقول لك أرقام. محارب الصحراء مخرجه روبرت وايت، والبطل أنثوني ماكي بن يعني سير اللي هو سير بن كينسلي اللي فايز بالأوسكار، ومجموعة من النجوم. يصور في تبوك والعلا. الفيلمين مجموعها واحد 95 يوم والثاني ما يقارب 60 يوم. أكثر من 1000 سعودي دخل في يعني أوديشن أو تجارب أداء. 600 شاب سعودي حضر وفتاه حضروا إكستراس، فنتكلم عن فرص وظيفية وفرص لاكتشاف المواهب. أكثر من 13 فندق أشغلوا بالكامل خلال المشروعين هذه. في فيلم واحد منهم ما يقارب 90 شركة استفادت منه، لأن كنت لما أتكلم عن شركة إنتاج، الأمن، البادي جاردز اللي موجودين مع بعض النجوم في أماكن معينة، الشركات التوصيل، شركات التغذية الخاصة بالأفلام، شركات تأجير المعدات، كل هذه اشتغلت، الإيجنت حقين الممثلين وغيرهم، الطيران، السكن وغيره. فأنت تتكلم عن حراك اقتصادي. فإذا فيلمين فقط جاوا وحركوا مئات الأشخاص. يعني في فيلم في يعني محارب الصحراء في بعض المشاهد احتاجوا حول ما يقارب 500-600 إكستراس في مشاهد معينة. نتكلم عن كثير منهم سعوديين. بل أنه من القصص الجميلة أنه أحد الأبناء من أبناء العلا خلال تصوير فيلم يعني الفيلم هناك كان دوره فقط أن يمر بناقة
ويمر في الكواليس هناك، أعجب المخرج قال جابه وعطاه دور بسيط. الآن هذا يمثل الآن في فيلم جديد الآن سعودي. فتكلم عن لما أقول اكتشاف المواهب، ففيه أثر اقتصادي واضح جدا، فيه صناعة وخلق فرص وظيفية، فيه ترويج لمواقعنا المذهلة. إحنا عندنا تنوع جغرافي. مين الشركات المنتجة لهذه الأفلام؟ في شركات أمريكية وبعضها متشاركة عند الMBC. يعني MBC ليش يعتبر فيلم أجنبي؟ لا هو لأنه شريك معهم أجنبي، لكن هو فيلم عالمي، لكن MBC من الشركات الرئيسية في المشروع. لكن نتكلم لأن المشاريع الضخمة مثل هذه أبو عبد الرحمن فيها تحالفات، فيها يعني نتكلم عن شركة الاستوديو، في الشركة المنتجة، شركة توزيع تدخل لاحقا. فنتكلم عن منظومة كاملة، يسقط واحد يعني توقف المشروع. والمشاريع القادمة أكثر. لدينا الآن مشاريع يعني لا أريد أن أذكر أسماء، لكن هنالك الأيام هذه فيه سوبر ستارز عالميين مرسلين مخرجينهم، والمخرج هذا واحد منهم أنا أحترمه جدا، يعني من أكبر المخرجين في القارة اللي هو فيها، جالس الآن بيزور السعودية ليجهز لي المشاهد اللي بيجي فيها المخرج، وإن شاء الله النجم، وبإذن الله عند الاكتمال إن شاء الله يكون موجود. حنا ما أقدر أتكلم عن أسماء عشان فقط في NDA، وربما يعني مشروع يعني تأخر أو شيء، ما باك بعدين تقول لي تأخر المشروع بسببه. طيب في واحد كان يقول لي إنه أحيانا نهدر الكثير من الأموال لهذه الأفلام بس عشان نبغى نروج لبعض المواقع عندنا. يعني مثلا الناس دائما تتكلم على نجاح Mission Impossible في دبي وكيف كان ضربة مميزة، وينسون إنه في 8 أو 9 أفلام أخرى صورت في دبي ولا حد شافها ولا حد درى عنها. صحيح. فكيف نوازن ما بين أنك أنت تستثمر وتضخ فلوس عشان تجيب هذه الأفلام العالمية وتصور في مواقع داخل السعودية، وبينك أنت قاعد تعطي فرص غير عادلة، لأن هذا الدعم كان ممكن يفرق كثير مع شركات إنتاج محلية. صحيح. أولا ترى شركات الإنتاج المحلية هي الاهتمام رقم واحد عندنا، يا ليت يسوون أفلام عالمية وينشرونها، ولذلك يعني MBC كنا سعيدين جدا بوجود MBC لهذا المشروع الكبير. فهذا واحد. اثنين، السوفت باور أو الترويج السياحي أو الترويج الثقافي هو عنصر مهم جدا في صناعة الأفلام، لكن رأيي الشخصي إذا كان هو من يقود المشروع سيفشل المشروع، لأنك لا تريد في النهاية عمل إعلاني، وكثير من الأفلام الجميلة شفناها وأفلام سيئة وانتهت. لكن عندما يكون هنالك فيلم جيد وتستعرض فيه البلد أو المكان أو مواقع التصوير بشكل جيد بيكون رائع. أحيانا يعني هنالك أفلام صورت، إحنا عندنا ما شاء الله العلا رائعة، عندنا نيوم، عندنا جازان، حائل، الأحساء، في كل مكان تتجه في المملكة موجود مكان رائع، ودورنا إحنا نعرض هذه الأماكن كلها. لكن لا نستطيع زوي ولي عنق فيلم جاي يناسب أن يكون على البحر وأقول له روح المكان الفلاني لتروجه. هنا في نظري سننتهي لأن في النهاية قطاع خاص، بزنس، تجارة، والجمهور لن يأتي إلا لمشاهدة فيلم جيد. أنا لست قلق أبدا على موضوع إظهار السعودية بشكل جميل، لأن مواقعنا الرائعة موجودة وهذا جزء من مهامنا. لذلك مكتبة الموقع التصوير، وقد نكون لاحقا إن شاء الله إذا أردنا نروج أماكن زيادة نزيد نسبة الحوافز، إنه لو عرض المنطقة الجديدة هذه وكذا ممكن. لكن هنالك دول، أقول لك يعني أمثلة، في دول تصور فيها أفلام عالمية كثير لكن يوجد فيها صناعة. لا نريد أن نكون كذلك. حنا لا نريد أن نكون نروج سياحة فقط وننسى ثقافتنا. لذلك بدأت أولا بالإنسان اللي هو هيئة الأفلام، بدأنا وهذا توجيه سمو وزير الثقافة، الفيلم السعودي أولا، بعدين ما يخدم الفيلم السعودي، الذي يخدم الفيلم السعودي وجود الخبرات، جبنا الفيلم الأجنبي. لذلك فرأيي الشخصي أنه فيلمين 3 جيدة والسعودية فيها أفضل من 10 أفلام غير جيدة فقط لإظهار المناظر. في هنا نقطة حساسة شوية، موضوع القيم. يعني أنت تتكلم على فيلم أجنبي جاي يتصور عندك، إلى أي مدى حتطبق عليه نفس المعايير اللي تطبقها على المنتجين المحليين اللي بيصورون أفلامهم من حيث الاشتراطات والمحاذير؟ هذا سؤال ثاني، هل صحيح دائما هذا الناس يرددونها إنه في صناديق دعم في هوليوود لترويج قيم معينة، في قيم هم يتبنونها تتصادم مع كثير من قيمنا فيمولون أو يعطون منح للفيلم اللي يروج هذه القيم أو يشير لها. أول شيء، هل هذا الشيء صحيح؟ هل إحنا ممكن نسوي شيء مقابل لترويج قيمنا؟ يعني أعطيك مثال، دائما شخصية العربي
أو الشخص اللي من الجزيرة العربية أو السعودي هو إما نصاب أو محتال أو ذاك اللي ماسك بعير وماشي بشكل، أو إنه هو ذاك الساذج اللي معه فلوس كثيرة وقاعد في اجتماع يبغى يشتري أشياء أوفر برايس أو أشياء متضخمة في سعرها. هذه الصورة النمطية السلبية عن السعودي أو العربي أو ابن الجزيرة. هل في جزء من جهدكم بأنه لما تجي وتصور هنا ترى نبغاك توصل الصورة الحقيقية، احنا ما نبغى نلمع، احنا صورتنا تشرف بدون ما نلمعها، بس نبغى صورة حقيقية. هل في شيء زي كذا؟ السؤال ما شاء الله يمكن في 3 أجزاء، تسمح لي أبدأ بالجزء الأخير عشان ما أنسى وذكرني بعدين بالأجزاء. طيب أنا ما شاء الله طرحت قاطرة أسئلة، معلش لكني مستمتع، أنا ودي إنك وقفت والله. وهي أسئلة مهمة جدا. أبدأ بالجزء الأخير اللي ذكرت اللي هو فكرة صورة العربي وفكرة صورة السعودي تحديدا. أنا ما راح أتكلم عن صورة السعودي عند الغرب، صورة السعودي في الأفلام العربية بعضها ما كان جيد. طبعا مسؤول أصحاب الفيلم عن مدى المصداقية، وهذا ربما تعطي انطباع عن الكسل في التحري الحقائق والاستيريوتايب أسهل. تعرف دائما الناس يأخذون الأشكال النمطية، لكن أنا أسأل نفسي دائما زين حنا وش سوينا من طرفنا؟ يعني حنا بدون كبشر عندنا استيريوتايب بدون ما ندري عن دول أخرى، صح؟ زين للحين ما رحنا لها، فناخذ الصورة اللي مأخوذة من الأفلام. فجزء من برنامج الحوافز اللي هو نظام النقاط هو الفحص الثقافي. ليش أنا أزيد النقاط وأنقص النقاط؟ أنا لما يجي مثلا فيلم ويكون جيد واكتشفنا أنه والله القصة نفسها جالسة تطلع مثلا بعض الأطعمة السعودية بشكل جميل، شو اللي يمنعني يقول أنا لأجل الثقافة هذا الجانب هذا أنا بزيد زيادة. وترى ممكن، وترى مثلا لو أظهرت بدل ما يأكلون الأكلة الفلانية اللي هي جينيريك أو عامة في أي بلد عام، ممكن لو طلعتها بشكل فلاني ترى ممكن ندعم، وممكن نوصلكم مع المستشارين مثلا في هيئة الأزياء يجيبون لكم كذا. وسويناها بالمناسبة، ربطنا في أحد الأفلام السعودية كان يبغى في عنده فترة زمنية فيلم يعني فترة زمنية تاريخية، ربطناه مع زملاء سابقا في هيئة الأزياء. فهذا من الجهود اللي تقول شو نسوي. صحيح إحنا مو موجود في موقعنا، بس إحنا نقوم أي واحد تواصل معنا نحاول أن نقدم هذا الدعم، والأخوان في الهيئات الأخرى مو مقصرين. فيجب أن نعمل نحن لتغيير هذه الصورة عبر تقديم قصصنا. فهذا شيء مؤكد بأنه ضمن معايير التقييم أو النقاط اللي بيأخذ عليها حوافز صاحب الفيلم. لكن السؤال، لو كان هنالك فيلم، عشان بس أكون دقيق في جوابي، لو كان هنالك فيلم يصور في بريطانيا وجاني هنا قال أنا بصور بريطانيا، أباك تصور المشهد كله بريطاني وفيه ممثل بريطاني جالس يكلم ولده أو شيء مثلا، يعني وما له علاقة بالسعودية، ما ندخل تمرة في الساحة. لا ما ندخل حتى في السعودية، أنا جالس أصور في لندن. صحيح. تبغى المشروع؟ بقول أبغى المشروع، تعال ليه، وبعطيك حوافز. صح ما في النقاط عالية، لكن لو وظف سعوديين ليش أنا مشروع زي هذا يهمني مع أنه ما ظهر السعودية؟ يصرف في الاقتصاد والحركة والاحتكاك وكل شيء، لكن راح يفقد نقاط اللي بياخذها المشروع الآخر. يعني مثلا مشروع جاء وصور زي مثلا فيلم صور المملكة العربية السعودية أو مشاهد في الرياض، أعلنها مثلا بلد عربي، عنده نقاط، لكن لو صورها أعلنها الرياض عنده حساب أكثر. معي ولنا الحق مثل أي بلد آخر أن نحترم الأنظمة اللي إحنا فيها. بإمكاني أقول له أنا هذا البرنامج ما أريد أن أدعمه، هذا المشروع ما ودي أدعمه، يعني لا يقدم الرسائل. هذا جزئية، هذا الجزئية الأولى. طيب لو صور شيء يخالف قيمك، أول شيء يعني يجب أن لا يصور شيء يخالف قيمنا، لأن أي شيء يتبع برنامج الحوافز معناه يتم في يرسل النص كاملا، ولاحقا الزملاء في جي كام هم يفلترونه. لكن لو، وهذا يعني بما احنا نتكلم بأريحية، لو جاء فيلم قال فيلم أجنبي مخرج مشهور قال أنا بصور مشهد في السعودية، مشهد مطاردة ما في أي شيء، صوره، وبعدين اكتشفنا في مشهد آخر هناك والله مشهد لا يناسبنا، ممكن ما نعرض في السعودية. لكن لا نريد أن يخسر القطاع الصناعة هذه الفرصة للترويج للمكان وغيره. لكن هنالك فرق بين التصوير ومعاييرنا في التصوير ومعايير ما يعرض في صالات السينما، لأنه ممكن يقولك أنا لا أريد أن أعرض في السعودية أصلا، أنا بعرض على أن مثلا الفيلم أكشن وكذا بعرض برا، وليش أنت تدقق وتقول لي دخل الثقافة السعودية وغيره. فمعاييرنا حنا لن يعني نسمح لأي فيلم يعارض قيمنا ويعني ومسلماتنا، لكن منفتحين أيضا لهذا العالم الرحب اللي هو صناعة الأفلام، اللي يحتاج أحيانا جانب إبداعي وحرية في نوعا ما في تقديم أفضل الفرص لصناع الأفلام ليكونوا قادرين على تقديم قصصهم بالشكل اللي يرونه. السؤال الثالث كان هل فعلا، بس من باب فهم القطاع، هل فعلا في صناديق في هوليوود لترويج قيم معينة؟ أنا ما أعرف إذا كنت تقصد القيم، يعني أنا أتكلم عن زي الشذوذ مثلا، ولا زي الصهيونية، ولا زي أشياء أنا ما أعرف
صندوق معين لترويج الشذوذ مثلا والصهيونية، لكن ممكن الأقليات يكون عندهم صناديق. فمثلا أنا ممكن أجي في السعودية وأقول والله أي مشروع يخدم الثقافة السعودية بأدعمه حتى لو كان فيلم أمريكي. فربما يكون في صناديق زي كذا ترويج أفكار الأقليات. مثلا يمكن يكون، إذا ما أنا بغلطان، كاني قابلت أحد قبل سنوات، قبل حتى ما انضم يعني الوزارة، يمكن قبل 10 سنوات، الأقليات الأفريكان أمريكان أو الأمريكان السود، إنه كانوا يدعمون بعض الأفلام اللي تدعم الثقافة. فهل ممكن يكون تستغل أو تعمل هذا الموديل في أشياء ثانية؟ يمكن. لكن هل هنالك مؤامرة مكتوبة؟ أنا أظن في توجهات عند مؤسسات أو عند أفراد قد تكون موجودة، وهذا رأيي الشخصي ليس رأي هيئة الأفلام. أنا أكلمك كعبد الله صانع أفلام. ويكون واضح. ممكن مرات بعض الشركات تركز تقول والله أنا بختار ساينس فيكشن، بعضهم يقول لا أنا بختار قضايا مثيرة للاهتمام مثيرة للجدل وقضايا وثائقية. يعني وبعض الجهات لا أظن يعني لسنا مسؤولين للدفاع عنها، يجب أن تدافع عن نفسها يعني هي بنفسها. بنتقل للركيزة اللي بعدها، وهي مرتبطة إلى حد ما باللي سولف عنه تو، اللي هي الإطار التنظيمي. خلينا أقتبس من كلام حسن عسيري في حلقة فنجان أيضا، يقول: الخوف هو أهم مشكلة تواجه أصحاب المشاريع في هذه الصناعة. فمثلا لما يروح يقدم على مشروع حتى يتم إجازته، فهو يفترض 100 نقطة ما يقولها لأنه يخاف تأثر عليه، عكس الإنتاجات الحكومية. فمثلا لو في أي وزارة بتمول إعلان عن الزراعة بتسوي اللي تبي، لأن المشاريع الحكومية ينظر لها برقم مختلفة. هذا طبعا قبل ما تجي الأفلام الأجنبية اللي هي يعني غير أقوى من الأفلام الحكومية. صحيح. فبعدين يعني يستكمل كلامه، يقول في مسألة ما هي واضحة. فمثلا تقدر تاخذ تصريح وإذن وتعمل على الإنتاج، وبعد بث العمل ومشاهدته يتوقف كذا ضغطة زر. ولاحظت أغلب المنع اللي يصير، ما زلنا على كلام حسن عسيري، أغلب المنع اللي يصير يحدث بسبب آراء خارج هيئة الإعلام المرئي والمسموع، وهذا الخطير. في أعمال عندنا تتوقف عشان صورة نزلت بتويتر، ويجي اتصال من شخص مجهول يقول وقف العمل. علي الكلثمي من شركة تلفاز أيضا يقول أنك تكون رقيب على الأفلام السعودية عكس حجم الرقابة على الأفلام الأجنبية. هذا عدم عدالة. يجب أن تصنف الأفلام بتصنيفها العمري، واترك المشاهد هو اللي يختار. فموضوع التنظيم، الإطار التنظيمي، يمكن أكثر شيء أكثر هاجس بالنسبة للمنتجين حسب ما قاعد أتابع، هو موضوع الرقابة وموضوع الخط الأحمر، وكيف أنه هذا الخط ما هو واضح، وهذا الخط واضح جدا أنه الإنتاج الأجنبي والحكومي عندهم خط أكبر بكثير من الإنتاج الخاص، اللي هو أنت تقول له تعال حط فلوس، لكنه بضغطة زر ممكن توقف مشروع صحيح. بالكامل. صحيح. فإيش اللي تحقق في موضوع الإطار التنظيمي تحديدا؟ جزئية الرقابة. الإطار التنظيمي جزء والرقابة جزئية، لأنه أنا تكلمت في البداية أبو عبد الرحمن أنه الرقابة هي لا زالت مع الزملاء في هيئة الإعلام المرئي والمسموع، ويقومون بذلك وسيستمرون كما أتوقع. طب هذا خبر مو طيب بالنسبة للقطاع أنهم يستمرون بذلك، الناس زعلانة منهم. هذا يعني تنقل قولك هذا للزملاء، يعني أنا لا أمثلهم. أنتم تصنعون القطاع، واكيد انه وصلك انزعاج الناس من هذه النقطه ولا لا؟ انا بقول لك شيء. وش سويتوا معاهم لمعالجه هذا التحدي؟ اولا صار فيه لقاءات كثيره مع الزملاء، يعني الاستاذه اسراء عسيري رئيسه الهيئه، في تجاوب كبير يعني في اشياء واجهناها، بل صناع افلام بعضهم يعني ذكرت اسمه بدون ذكر، هم اثنين اللي ذكرت اسمهم بدون تحديد. اوكي ايش فيهم؟ انه كان في تحديات بسيطه ونقلنا وجلسنا معهم، وبعضهم يعني ممكن ذكرت اسمه الان في اللقاء، فلا تدور واجد. طيب قاعد احاول اتذكر. انا اعرف كل اللي ذكر اسمهم لاني حريص عليهم، زملائي جدا حريص عليهم. بقول لك شيء تنظيري اذا تسمح لي. اي اذا نريد ان يكون هنالك قطاع افلام او دراما منتعش وقوي، فموضوع الرقابة يجب أن يكون واضح. أنا ما أتكلم عن وش القيد وش الخط الأحمر، أنا أتكلم عن وضوح. بل هذا واحد من الأشياء اللي في دراستنا المعيارية اللي كانت تحدي كبير عندنا، إنه وأنت ذكرت يعني بشكل جميل جدا المثال، يعني أنا سأعيد كلمتك اللي هي أنا بجاي بستثمر، باخذ تصريح تصوير وبصور، ثم اكتشف في النهاية إني ما أقدر هذا الفيلم اللي أنا ما أخذ تصريح عليه أصلا. فمثلا إن هذا تحديات كبيرة مصيبة. لذلك يعني هو يعني دورنا مع زملائنا في الهيئة، إحنا شوي دورنا اللي دايم
اللي نوعا ما نكلمهم في الموضوع هذا، لكن نحترمهم جدا في هذا الجانب. لكن صناع الأفلام هم الكلاينت، يعني العملاء لنا، فحنا صوت صناع الأفلام. وأنا أعتقد أنه سنعمل مع زملائنا بإذن الله على إيضاح. وصلتكم هذه الملاحظة؟ من زمان أنا صانع أفلام فهي مو برأي عمر، هذا رأي القطاع. ليس في السعودية، نتكلم في العالم كله ترى. يعني الدول التي نجحت فيها الصناعة والحوافز هي يعني الدول اللي فيها الأمر واضح. يعني أنا جاني بلاتفورم عالمي من كثرها اللي في السعودية، يعني ما راح أذكر أسماء، بس يعني وجاوا قالوا ما عندنا مشكلة، قولوا لنا هذا ممنوع. بالضبط. لا تخلونا نصرف فلوس ونصور ونرسل مشاهد ثم تروح علينا ما تعرض مثلا. فعشان كذا أنا أقول لك الوضوح عنصر رئيسي، وهو واحد من ضمن الوضوح أبو ناصر، من ضمن الوضوح إنه أبي جواب. هل وصلتك في القطاع السعودي شكاوى من عدم وضوح الرقابة في هيئة الإعلام المرئي والمسموع؟ بعطيك جواب يرضيك وين كان هو بنعم ولا. أي جزء من استراتيجيتنا لن نستطيع أن ننجح في هيئة الأفلام بالاستراتيجية اللي نبغاها دون إيضاح مواضيع الرقابة. يعني حنا الآن جزء من الناس اللي يقولون لازم نوضح الموضوع حنا كهيئة أفلام. ليه؟ بغض النظر، يعني حتى لو جت معنا بيصير، لو جت معنا مثلا مع الزملاء فرضا أو جهة أخرى، سنقول يجب أن تكون واضحة. أنا أضرب مثال، إذا قلنا السين من خلينا نقول مثلا الكلمات النابية، زين، بغض النظر عشان ما يجينا أحد من الزملاء يقول أنت تشجع ولا ما تشجع، أقول لا، أنا أريد واضح، الكلمة ممنوعة، الكلمة اللي ممنوعة. ليه؟ عشان لما يجي يسجلون ما يسجل الكلمة وتروح يعيد تسجيل من جديد ثاني. فأنا مع الوضوح تماما، وسنعمل عليه، وحنا صوت الزملاء حتى لو ما تكلم. هذا واحد. اثنين، هل وصلني أصوات؟ وصلني أصوات كثيرة، نعم وصلتني. بل تعملون مع الهيئة لرسم هذه الخطوط الحمراء. لا شك أن التحدي كبير على الزملاء، لكن يجب رسم هذه الخطوط. ويعني أتمنى أنه نكون حنا صوت الزملاء ونجلس معهم إن شاء الله. ليش التحدي أبو ناصر؟ التحدي يمكن شفناها الآن، هاشتاج ساخن قبل كم أسبوع. مجتمعنا اعتاد مشاهد معينة، وأحيانا تكون ردة الفعل عاطفية. فمثلا شفنا يعني هجمة على ممثل سعودي مارس القبلة في أحد الأفلام. كان مشهد مزعج جدا، والناس انقسمت ما بين أنه هذا غير مقبول. طيب إذا هو غير مقبول، ليش مقبول في الأفلام الأخرى؟ هل لأنه سعودي صار غير مقبول؟ طيب امنعها فيهم كلهم. يعني اليوم خطوط السعودية في الأفلام اللي فيها في هذا المشهد، بس الأفلام اللي ما هي بسعودية، طيب هذا لأنه سعودي صارت ممنوع. ففي هذا الجدل اللي يخلي لا سمح الله ممكن أنك أنت تنتج الفيلم وتسوي كل شيء استنادا على الموجود في السوق ثم تهجبك. فأنا ما أقول أنه هذا الشيء صح، القبلة صح ولا خطأ منعها ولا إبقائها، هذا أمر آخر. بس اللي أنا أقوله أنه في أشياء عاطفية وفي أشياء متمايزة المعايير فيها بحسب الشخص، الفيلم، ربما بكرة اللوكيشن شيء مو مقبول هنا بس إنه مقبول هنا. فهذه إذا ما صارت خطوط واضحة جدا، أحط فلوسي وأنا مغمض، ولا وقتها ما حقدر أتحرك. أنا أوافقك في جزئية أنه أولا لازم تكون الخطوط واضحة تماما. لازم أوضح ناس يكون عندهم الخطوط، حتى ليس المتلقي، هم شركات الإنتاج، يجب أن يعرف بالضبط وش المسموح وش اللي مو مسموح. قبل هذا واحد. اثنين، كأي مجتمع يعني في نظري فيه تيارات محافظة، فيه تيارات منفتحة، مجتمع حيوي مثل مجتمعنا، سيستمر الجدل على الميديا وعلى السوشيال ميديا وعلى الأفلام وعلى الثقافة وعلى الفن وعلى على الرياضة. ف يعني هذا متوقع. لكن إجابة على سؤالك، الوضوح في نظري وعدم، يعني أنا لما أقول لك مثلا، أنا بزيد كلمة على نفسي، اللي هو أنت لما ذكرت عدم العدل في المقارنة، أنا في نظري يجب أن تكون الأمور واضحة. هذا الشيء ممنوع، إذا ممنوع هل ممنوع للجميع ولا لا؟ وإذا ممنوع للجميع ليش؟ فأنا مع الوضوح تماما، ولا أتكلم عن مدى وش اللي يسمح ولا ما يسمح. أنا ما أقول اسمحوا ولا لا تسمحون، أنا أقول لتقوم صناعة أفلام اللي هو قطاعنا حاليا اللي نمثله إحنا وزملائي ونتشرف بخدمة صناع الأفلام فيه، يجب أن تكون الأمور واضحة. وهو واحد من المشاريع اللي عندنا في هيئة الأفلام، العمل مع زملائنا يعني بالاسم كذا على وضع أو توضيح قيود أو الرقابة والأشياء الممنوعة والمحظورة حتى نشاركها للقطاع الخاص وشركة الإنتاج. في موضوع التنظيمات، أتذكر أحد الأسئلة اللي وصلت هي تنظيمات مرتبطة بسلامة العاملين. صح. وكان يتكلم على أنه سقطت يعني لمبة إضاءة أو شيء زي كذا على أحد العاملين توفي، وهذا حدث قريب الله يغفر له ويرحمه.
فموضوع تنظيمات العمل في بيئة العمل، موضوع تنظيمات دخول هذول الفنيين إلى السعودية بتأشيرات عمل تناسب دورهم وما تتعارض مع الأنظمة. وش في من مبادراتكم اللي تمت فيما يخص التنظيمات؟ أولا لمست موضوع حساس. أنا في عملي السابق قبل الهيئة، في أحد أعمالي السابقة تطوعت واشتغلت سنة كاملة مهندس سلامة بطلب، كانوا يهربون منه لأن أنا مهتم جدا بالسلامة. فموضوع السيفتي أو السلامة والبيئة الانفايرمنت والسيكوريتي الأمن أشياء في نظري مهمة جدا. قطاع صناعة الأفلام مثل القطاع الصناعي، يعني الإصابات فيه ليس واحد والله ممثل زلق. أنت تتكلم عن بعض يعني الانفجارات النارية المؤثرات البصرية، نتكلم عن قفزات، معدات ثقيلة جدا، تصوير سيارات متحركة. فتتكلم عن قطاع بإمكان حوادث سيئة أن تحصل بدون وجود ضوابط وأنظمة واضحة جدا. هذا القطاع ستستمر هذه المشاكل. احنا الآن زي ما ذكرت في مرحلة انتقالية للقطاع. قبل ما يقارب 3 شهور كنا نتكلم مع الزملاء، جمعنا جزء يعني من هيئة الأفلام من استعداد لما نأخذ الموافقة من مجلس الوزراء، الموافقات الأخيرة على نقل الشأن، أنه ما هي حقوق العامل في هذا القطاع لما يكون في الموقع، حقوق من ناحية سلامة، وش الأشياء اللي يجب أن تعمل له، الأورينتيشن أو الدورات التدريبية له وللمختصين، وما هي السلامة الخاصة بالأطفال في مواقع التصوير، لأن الطفل مرات ما يعرف يقرأ التعليمات. غير البشر، التعامل مع أكرمكم الله الحيوانات. بعض الدول غير رحيمة مع الحيوانات، وقد يكون هنالك يعني مشاكل. هنالك مسلسل لمخرج عالمي ألغي بعد ما صوروا بسبب وفاة أحد الحيوانات موجودة، ألغي، وكان إذا ما أنا غلطان أبل تي في برودكشن. نتكلم عن مئات الملايين إنتاج. فنتكلم عن طموحنا واللي بنعمل عليه الآن إن شاء الله، أو نعمل عليه فترة ونستمر، يعني استعداد أنه يكون هنالك أنظمة. فقط تسريب بسيط، حنا عندنا مذكرة كراسة طارحينها للعمل على هذه الأربعة: السيكوريتي والانفايرمنت والسيفتي والهيلث، الصحة، على وضع الضوابط وكيف أنه نشترط. يعني مثلا مثال واحد، ساعات العمل. الكثير من المواقع من الدول العربية حتى يشتغلون 16-17 ساعة، وهنا تزيد الإحصاءات تقول أنه الحوادث تزيد في آخر 3 ساعات، الناس مرهقين. فنظام العمل والعمال عندنا 12 ساعة، يجب أن لا يتجاوز أي فيلم 12 ساعة، ويكون موثق ويعاقب من الجهات المختصة أي شخص يقوم بمخالفة هذا النظام. فأنا وافق الأستاذ حسن على أنه يجب أن يكون هنالك نظام وفي عقوبات يعني رادعة، خلينا نقول، لأن سلامة الإنسان أولا. جميل. بروح للركيزة قبل الأخيرة اللي هي التوزيع والعرض. أنتم هدفكم في 2030 بالمناسبة، بس تسمح لي أقول تعليق؟ ترى دخولي ودين ناقي هنا صار غير يعني آمن. هذه المفروض ندخل بدون ما دنك، فأنا أقول عندكم هنا شنو فتحنا الموضوع؟ سبحان الله. لا أقول لك دائما ضيقت على واحد ضيق عليه. لا أمزح. لا والله ما ضيقت على الأسئلة. لا أنت سعدتني إنك لامست منطقة أحبها، السلامة. وأنا أدعو كل السيدات والسادة المشاهدين، حتى أولياء الأمور والأمهات، إذا استطاعوا أن يأخذون كورسات في موضوع السلامة في مجالهم، سيكتشفون أشياء عظيمة جدا تسهل عليهم حياتهم وقد ينقذون أشخاص. وفي هذا المجال، بما أني أنا أقعد قدام الفلاش هذا القوي وأبدأ أكشر وأغمض عيوني ويمكن تتأثر عيوني، هل يحق لي أطالب 8 بتعويض أو بأي إجراءات تخص السلامة حقتي؟ أول شيء بيسوونه 8 عشان أدافع عن الزملاء لأنهم يفصلوني. لا أبدا ما استطيع أحد نجومهم أنت، لكن اللي المفروض يسوونه أول شيء يجيبون أجهزة خاصة بالإضاءة ويقيسون كم الإنسان يستطيع التعرض عليها. لو ثبت أنك تطول فترات طويلة إما جنب صوت عالي، وفي ناس كثير في معامل ضخمة يتم تعويضهم، لأن هذه تعتبر إصابة عمل. لكن واحد نجم مثلك متعود على الفلاشات المفروض ما يتأثر. فمعناته الخطوة الجاية بجيب الجهاز وقيسه أنا ولا أرفع قضية. أنا خاف يضبط الدور بعدين يجيب النظارة السوداء وأنا ما أشوف بعصا عشان أخذ التعويض. لكن فعلا ترى يعني صحيح إحنا ضحكنا فيها، لكن والله فعلا ترى صحيح. فكرة الإصابات يجب أن نهتم فيها. وهذا قد يقودنا إذا تسمح لي لموضوع حقوق المشتغلين في صناعة الأفلام. ترى في السابق حتى المسميات والتصنيفات ما كان معترف فيها قبل الرؤية. الآن فيه أكثر من إذا ما أنا غلطان 2000 مسمى رسمي وظائف عند الهيئة العامة للإحصاء والزملاء في وزارة الموارد البشرية. الثقافية منها بال500 ناس، والله كم العدد، أو 600 ربما أو أقل شوي. حنا عندنا في السنتين الماضية مع الشغل تقريبا 31 مسمى خاص
السينما اللي هو مثلا مخرج سينمائي، وفيه ما يقارب 140 أو شيء زي كذا متداخلة مع قطاعات ثقافية أخرى، مثل فني مكياج ممكن يكون عند المسرح، أو موسيقي، أو فني ترجمة خلينا نقول. وفيه في الأربعينات ناس عندهم مسميات تم استحداثها لغير القطاعات الثقافية، مثلا مصمم ابلكيشن، تطبيقات خاصة بالسيناريو ما غيره. فمجموع ما تم الاعتماد من مسميات أظن 242، سواء كانت سينمائية أو سينمائية في القطاع الخاص أو سينمائية غير القطاع الخاص. وهذه بداية إن شاء الله من الجهات الشركة الوطنية، الشركاء الوطنيين معنا ومع الزملاء احنا، ونشتغل بإذن الله على موضوع مع الزملاء في جمعية الأفلام. هي جمعية مهنية تقوم ما يقوم به الزملاء في النقابات في دول أخرى، وبإذن الله أتمنى قريبا نجلس نناقش معهم حقوق الموظفين، التأمين الطبي، تأمين مع الزملاء طبعا الشركاء ما نتعدى عليهم، لكن سنكون صوت الجمعية والفنانين عند الشركاء الوطنيين الآخرين. فحقوق الشخص والعامل بهذا القطاع سواء ماليا أو تأمين أو سيفتي نعتبرها من مهامنا اللي يجب أن ندخل فيها. بنتقل إلى الركيزة قبل الأخيرة اللي هي التوزيع والعرض. أنتم حسب استراتيجيتكم الهدف توصلون إلى 1.85 مليار نعم في 2030 حجم سوق الأفلام السينمائية. صحيح. هذا حجم المبيعات، حجم مبيعات التلفزيون والمسلسلات، الصناعة. أي زين. في السابق كانت في 200 وشوي، الآن جالس ما شاء الله تزيد كثير، والآن مع الحراك اللي صاير موجود نتوقع سنتجاوز إن شاء الله بإذن الله. كم اليوم الرقم تعرف؟ السينما بس الحالة كان 300 وشوي مليون مؤخرا. فنتكلم عن المسلسلات، وطبعا يبي لها في صعوبة في الحصول على المعلومات، لأنه بعض الستريمرز والمنصات تبث لكن ما تعرف كم، لأنها هي أنتجت لكن إن شاء الله بعد إنشاء قسم الابتكار والمعلومات سنلزم كل شخص يستفيد من خدمات الهيئة بتوفير المعلومات اللازمة للقطاع. عندكم هدف مرحلي 2025 إذا ما نبغى غلطان كان 2025 500 وشوي يعني، بس ما عندي الرقم، ممكن أشاركه معك لاحقا. و1.9 1.8 بلس اللي هو في 2030 بإذن الله. وتعرف هذه طموحاتنا، لكن بإذن الله تتغير إلى الأعلى إن شاء الله مع الوقت. موضوع دور السينما هذا برضه عند هيئة الإعلان المرئي. إيه نعم، لكن هي جزء من التنظيم اللي بينتقل في عدم رضا على موضوع أسعار التذاكر. يعني في إحصائية طلعت، أنا واحد من أنا كمستخدم أتكلم، يعني مو بهيئة أفلام. نعم، $16 متوسط سعر التذكرة في السعودية، بينما وهي الأعلى في كل دول العربية، بينما لما تشوف المتوسط حق الدول العربية $9. فإحنا نتكلم على الدبل أو تقريبا ضعف سعر التذكرة في الدول. المعدل قد يكون شوي يجعلنا نقوم بدراسة غير دقيقة، لأن في دول أصلا المستوى المعيشي فيها مرة منخفض مقارنة بالسعودية. فيعني لو قست معدل كوب القهوة هنا وهناك بيكون المعدل عندنا نازل. على طاري تراك ما تقهويت. لا قهوتكم طيبة، بس أسئلتك ألذ. أحب القهوة السعودية. صح الله يسعدك. فإجابة على سؤالك، بس إذا عتدخل في دول أعلى مننا دخل. نعم أنا أوافقك تماما كعبد الله. احنا الآن نقوم بدراسة، عندنا دراسة بإذن الله إن شاء الله نهاية أكتوبر يكون مكتمل، وشاركة مع سمو وزير الثقافة. الجزء منها الدراسة معيارية اللي خاصة بأسعار التذاكر. أنا رحت للدولة الخليجية كنت أخذ تذكرة مجانية في يوم واحد. أنا همي ليس أن يكون هنالك كل التذاكر رخيصة. أنا أعتقد أنه من الصحي أن يكون هنالك تجارب يعني إليت أو فاخرة لمن يريد، لكن واحد من ذوي الدخل المحدود يريد أن يشاهد فيلم مع 3 من أطفاله، ليش تعطيني ب50 و60 ريال؟ متى يتاح لي ب35 و20 و25؟ الطلبة يمكن يكون لهم جانب آخر. جالسين نفكر في أكثر من حل، لكن إن شاء الله بعد استكمال الدراسة ما نقوم بها مع الزملاء، وأيضا نقاشة مع الشركات المشغلة. نعتقد أنه وجزء من الشركات المشغلة توافقنا في ذلك أن السعر عالي، وبإذن الله لما تزيد الشركات ويزيد الإقبال على السينما ويزيد الجمهور ستنخفض التكلفة على هذه الشركات. جزء من الإشكال هو في موضوع الضريبة. نعم. يعني احنا من اعلى الدول الضريبه في موضوع التذكره ولا لا؟ نعم فيها جزء. الان الزملاء في هيئه الاعلام المسموع رسوم ياخذونها من كل تذكره. كم؟ النسبه اذا ما بغلطان 12%. ناس التفاصيل صراحه، لانه الارقام كثرت عليه مؤخرا، فما ودي أتكلم على لسانهم، لكن مبلغ جيد وهم يستخدمونه ويرجعونه للصندوق يعني لهم وللدولة. نحن مؤمنين تماما، وتخاطبنا معهم سابقا واستجابوا يعني، وهذا يعني دعم كبير أولا من سمو الأمير بدر بن عبد الله محمد الفرحان على الاستجابة، وأيضا على جهود معالي ماجد القصبي الوزير المكلف
بالإعلام أنه رئيس مجلس إدارة الجي كام أنه استجابوا سابقا لطلبات لإلغاء هذه النسبة على الفيلم السعودي لتقل تكلفة الفيلم السعودي على الجمهور. وعند انتقاله بإذن الله هذا الجانب لهيئة أفلام سنقوم بطريقة أخرى من النظر لهذه الضريبة بشكل يخدم القطاع، وربما تقليلها أصلا، وربما إلغاها لعدد من الشركات. لا أريد أن أستعجل في الحكم أو إعادتها لصاحب الفيلم أو لا أصلا هي لو بتجينا ستصرف بالكامل للفيلم السعودي وليس لهيئة الأفلام لإنتاج الفيلم السعودي، عشان نكون واضحين. هذا توجه واضح عندنا في الهيئة. هدفنا يعني لما أقول لك أبو عبد الرحمن الفيلم السعودي أولا وصنع الفيلم ليس كلام، فهذا الدعم لن يذهب إلى ميزانية الهيئة اللي توزع على أشياء ثانية موظفين وغيرها، لا، ورحلات أو على تدريب، هي فقط لإنتاج الفيلم السعودي. وفي شيء اللي أزيل مؤخرا أو أعفي منه الفيلم السعودي، وش كان؟ هذا كان أيضا جزء آخر ما قصر صراحة الزملاء يعني استجابتهم لطلبات القطاع وطلبات الإخوان، اللي هو الرسوم للفيلم السعودي. الفيلم السعودي كان في رسوم 2000 ريال على أي فسح. فمثلا أنت عندك فيلم تجاري تعرضه في صالة السينما تدفع 2000 ريال. عندك فيلم قصير دقيقتين أنت طالب تعرضه مهرجان الأفلام السعودية، المهرجان يدفع 2000 ريال. هيئة الأفلام عندها فيلم تعليمي بتعرضه مع وزارة التعليم في مشروع قادم إن شاء الله معنا، ندفع 2000 ريال. فقلنا أنه أي فيلم سعودي لدعم الفيلم السعودي يجب أن يكون عليه رسوم. هذا وجهة نظر، لكن اللي من قام بالفعل الحقيقة كانوا الزملاء لما نفذوا يعني هذه الخطة الجميلة اللي قاموا بها أيضا. فهذه أزيلت إن شاء الله، والقادم بإذن الله أجمل. أتذكر كنت أسولف مع مالك نجر وكان يقول إنه في تجربتهم مثلا في مسامير لما كانوا يحاولون يعرضونه في مصر مثلا، كان في حماية للفيلم المصري بشكل أو بآخر، من إنه مثلا ما يأخذون أفضل الأوقات، طرحه يتأخر شوية بعد الفيلم المحلي، بينما على العكس يأتي الفيلم المصري للسينما السعودية ويعني يأخذ نفس المعاملة اللي يأخذها الفيلم السعودي، رغم أنه التجربتين فرق النضج بينهم هائل. التجربة المصرية ناضجة وقديمة وعريقة وما تحتاج أحد يحميها، على عكس التجربة السعودية. فبما أننا في ركيزة العرض والتوزيع، هل في أي سياسات لحماية أو لتحفيز التوزيع والعرض للمنتج السعودي؟ نوقشت ودرست موضوع حد أدنى أو الكوتا في عدد من الخيارات، وجالسين نبحث ما هو أفضل للقطاع على المدى البعيد. وما حدث ما ذكرت المثال اللي ذكرته في أحد الدول العربية هو تحدي وتحركنا فيه حنا ودول أخرى يعني، وبإذن الله سيكون هناك تغيير، لأنه أيضا لأي بلد يكون فيه قيود على الفيلم السعودي بالتأكيد سيعكس هذا على أي فيلم يأتي من هذا البلد، لأنه في النهاية في معاملة بالمثل تجارة. حنا نعرف حنا نشجع للتبادل الثقافي والاقتصادي والتجاري، لكن أيضا الفيلم السعودي مهم جدا، والفيلم العربي بشكل عام. وتم لقاءات مع عدد من الدول العربية، والحمد لله حتى الآن فيه نوعا ما وعود إن شاء الله باستجابة، ونشوف إن شاء الله وش يصير بإذن الله. آخر ركيزة اللي هي الأرشيف، لو نعرج عليها باختصار. الأرشيف الوطني لا يوجد حراك يعني محترم ومقدر لأي قطاع أفلام في العالم دون أن يكون هنالك مسار موازي له لأرشفة هذا الحراك. في المملكة العربية السعودية للأسف ما عندنا أرشيف كثيرة سمعية بصرية، فتم تأسيس الأرشيف الوطني للأفلام ووضعه واحد من الركائز الاستراتيجية، لأنه لن يكون فقط المكان اللي نخزن فيه الأفلام والمعلومات، سيكون هو يعني بإذن الله نطمح لأن يكون مكان يأتي لها الطلبة لمشاهدة الأعمال في صالة سينما خاصة به. قد يكون ما أعرف، بس قد يكون الجزء الوحيد في هيئة الأفلام اللي له فروع، لأنه يعني يتعاطى معه الجمهور. فبدون أرشيف وبدون إرث لن يكون هناك مستقبل للقطاع. أبنتقل أبو ناصر لأسئلة بعض الأصدقاء اللي أرسلوها لنا. مثلا في واحد يقول قابلنا المهندس عبد الله في مهرجان كان وتحدث عن الشركات الكبرى اللي بتجي تصور هنا، مثير للاهتمام النظام الجديد اللي حطوه بحيث يكون لهم استعداد 45%. هذه سولفنا عنها، لكن 40% إلى 40%. نعم إلى 40%. أوكي. سولفنا عنها، بس هو الجزء اللي يسأل عنها يقول هل في طريقة أنكم أنتم بما أنكم حتعطونهم دعم تعطوني أنا وزملائي فرصة بأننا نشتغل معاهم، تقولوا له زي مثلا ما صار في الفورمولا اي وزي ما صار في بعض المشاريع، بأنه حتاخذ المشروع أو حتاخذ المنحة بس تدرب سعودي أو خذهم في برنامج زمالة أو شادوينج. إذا كنت تتكلم عن التدريب ولا تتكلم عن الشغل كشركة يعني تعاقد؟ كلها. زين. التدريب أصلا حنا مجبرينهم بعن نظام نقاط. فمثلا مشروع كبير قد يفرق معه ملايين الريالات إنه يجيب سعوديين شادوينج ولا ما يجيب.
فهو من صالحه انه اذا ما انا بغلطان في النظام يعني لا يقل عن 50% من اجور السعوديين على حساب الحوافز، وقد تزيد الى 100% في بعض التخصصات النادره. هذا واحد. اثنين، حنا في موقع film.sa حطينا قائمه من عدد من الشركات، وكل شركه سعوديه جيده وجربت والشباب عندنا يفلترون ويجدونها جيدة سنضع معلوماتها موجودة. لكن سنفلتر لسبب، لا نريد في الشركات الضخمة العالمية اللي تأتي لأول مرة السعودية أن تعود وتقول جابوا لنا مختصين سيئين، لذلك هذا عبء علي وعلى زملائي وزميلاتي أنه يجب أن نقدم الخدمات بأفضل شيء. لكن إجابة على سؤال الشادوينج 100%، بل إحنا نجبر الشركات عليها أنه لازم يسوونها. وإذا في أحد مهتم يرسلنا في الموقع عبر الإيميل الوزارة للهيئة عفوا، ويرسل السيرة الذاتية ونشاركها مع الشركات، لكن لا نستطيع إجبارهم على أن يأخذوا سين من الناس أو صد. هذا يسأل يقول ماذا عن المهمشين صناع الأفلام في المدن غير الرئيسية؟ كيف ندخل لهذا القطاع؟ أولا بإذن الله صانع الفيلم لن يكون مهمش، ولم يكن مهمش ولن يكون مهمش. أنا أصلا جاي كصانع فيلم من المدينة ما هي برئيسية. اثنين، برامجنا اللي أطلقناها أبو عبد الرحمن ليست فقط في الرياض وجدة والشرقية والخبر والدمام، أبها، العلا، جازان، الأحساء ومناطق ثانية. المناطق اللي ما قدرنا لها سابقا وسويناها في الرياض سفرنا بعض المشتركين من مدنهم وجبناهم عندنا. هذا واحد للتدريب. اثنين، صانع الأفلام هذا إذا عنده إنترنت يدخل على film.sa ويصنع فيلمه. بل إني أقول أنا نحتاج أكثر من أي منطقة أخرى المناطق اللي على الأطراف، المناطق اللي ليست الرئيسية نحتاج صناع أفلام منها. وعندنا عدد من ما أبغى أذكر أسماء لكن من المقربين جدا لي كمشاهد صناع أفلام شباب في الوثائق وغيرها من مدن صغيرة، فيحق لهم ولا يقل حقهم عن أي جهة أخرى. ما هي طرق دعم الهيئة لمشاريع الأفلام المستقلة؟ هذه سولفنا عنها. ليش يقول دائما في تركيز كل الفرص على المتقدمين اتقان اللغه الانجليزيه؟ هل انتم تشترطون؟ لا هذا غير صحيح. في بعض الكورسات تكون بالعربيه بالكامل والورش كامله يعني، لكن بعض الكورسات بالانجليزيه لسبب انه اولا هي لغه الصناعه، وبعض المدربين اللي ياتون يعني لا يتحدثون العربيه، وكما انه يعني نريد أن ندعم أن يتعلم بعض الشباب يطورون لغتهم الإنجليزية، لأنه عندما يأتي الخبراء الأجانب هؤلاء ويشتغلون في المشاريع نريد على الأقل حد أدنى عندنا كافي يستطيع التواصل معهم. لكن هل هنالك فرصة لمن لا يتقن الإنجليزية ولا ينوي تعلمها بالكامل؟ بإمكانه أن يتعلم ويأخذ فرصة ويحصل على دعم فيلم بالكامل ويقدمه ويعرضه ولا يتحدث الإنجليزية. هذا يقول الجهات الحكومية والأمنية لا تقدم الدعم اللوجستي في توفير تصريح تصوير المواقع أو توفير الأمن السلامة أثناء التصوير. هل بيكون في شركة حكومية أو شركة تابعة لكم تقوم بهذا الدور؟ نتمنى أن لا تكون تابعة لنا، لأن أنا مؤمن بأنه القطاع الخاص يجب أن يشتغل. وأتمنى يا أبو عبد الرحمن أنه بعد 15 سنوات أن يقل دورنا في الهيئة ونكون فقط تنظيم، وأن الشغل الحقيقي وأن القطاع يقف على قدميه كما يحصل في أمريكا والهند تحديدا، لأنهم قطاعات تجارية يقوم بها القطاع الخاص. هذا أولا. اثنين، الشركات بدأنا نحفز بعض المستثمرين في فتح شركات كذا ودعمناها في أفلام سابقة، ونطلب من الجميع شركات الحماية شركات السكيورتي نعم نتمنى أن يدخلوا ويعطونا معلوماتهم. هذا واحد. اثنين، الصعوبات في التصاريح خاطبنا بعض الجهات وذات علاقة وما قصروا زملائنا في سواء كان وزارة الداخلية، وزارة الإعلام، الجمارك، الموانئ، الطيران. نستطيع يعني أن نقدم دعمنا، لكن لا نستطيع أن نتحكم بالجهات الأخرى. حتى الآن النتائج طيبة ولله الحمد. فأي واحد يواجه صعوبة وهو مستولي أو مستوفي كل الشروط يخاطبنا وبإذن الله سأله ما قصر. هذا سؤال مرة ما له دخل بحلقتنا، بس إنه يعني راعي ملزم. يقول أخذ عنواني في الرياض على أساس بيهديني كتابة، وإلى يومك أنتظر وصول الكتاب. أنا أذكر واحد فقط عشان أعرف إني شكله هذا هو. أتمنى لأني أنا للأسف نسيت العنوان. رجاني رسالة وما شاء الله اللي يراسلوني بدون ما أكون أعرفهم بالأسماء كثير، لكن يشرفني إني أهديه الرواية. شلون نقول له يوصل لك؟ هو أكيد رسل لي إياه، أنا أبغى أعرف كيف رسل لي، لا أذكر العنوان وصل. فأتمنى أرسل مرة ثانية على الوسيلة اللي كنت تتواصل فيها وأبشر. وحتى أذكر المخرج اللي كلمني فيه، قال لي في مخرج كذا في الرياض ونسيت المكان. أي مخرج كم عشان بس نتأكد لا يكون. لا ما في إلا واحد اللي يرسل لي قال لي مخرج كذا، وإذا كان غيره يرسل لي. أنا وعدت واحد كل اللي أوعدهم أرسلهم، بس المشكلة الحين كل بيقول لي بصير أوزع تقلبها جيب لي ديل مع شركات توصيل لكن هذا شيء شخصي ما له علاقة باللقاء. كم كيلو باقي على السينما؟ إذا كانت 500. لما خلصنا وجات في عام 2015 أنا سويت فيلم بداية 2005
وطلع 2006 بداية 2006. كنت أنوي في 2015 أن أطلع فيلم بعد ما طلع الكلام، وكنت أقول السينما 500 متر، لكن صارت أقرب وأنا سعيد. لكن أريد أن أقول رسالة للزملاء من صناع الأفلام، المسألة ليست دور سينما فقط، الحراك الحقيقي للصناعة هم أنتم صانعات وصناع الأفلام. الفيلم السعودي لا نريد أن نكون مثل الدول اللي يأتي الجميع يصور فيها ويصير فيها وظائف وغيرها لكن لا يوجد لها أفلام. يعني دول أنا ما ودي أذكر أسماء، لكن في دول معروفة حراك كبير هوليوود تصور فيها لكن لا يوجد فيلم باسم هذه الدولة. حنا الفيلم السعودي يأتي أولا، وأتمنى أن نراه قريبا في الصالات. أفلام سعودية جيدة ناجحة تجيب أرباح وتسعد الجمهور. بالتوفيق أبو ناصر، شكرا على قبول الدعوة، شكرا لسعة صدركم، موفقين للوصول إلى 1.9 مليار وأكثر إن شاء الله تعالى. متى تمثل إن شاء الله في أحد الأفلام؟ أنت عندك أنا جاهز. أنا ما أدري بينجح ولا لا، أنا جاهز، بس ما أدري عن الإضاءة، يمكن عيني ما أقدر أشوف، فبطلب تعويض، باخذ التعويض واجيكم ان شاء الله. الله يسعدك، شكرا جزيلا للاستضافه. تسلم. واتمنى من كل الزملاء والزميلات اي استفسار عندهم يتواصلوا معنا عبر المنصات. ما قصرت. تواصل. شكرا يا ابو ناصر، الله يعطيك العافيه. شكرا لكم، وشكرا لفهد القصير في اعداد وانتاج هالحلقه، ياسر آل غانم وعبد الله العقيد خلف الكاميرات، وفي تسجيل الصوت عبد العزيز المزي، وفي التحرير انس الخليل، وفي الهندسه الصوتيه محمد الحسن، وفي الاشراف على الانتاج صالح باسلامه. هذا بودكاست سقراط، احد منتجات شركه 8 للنشر والتوزيع.